وي شكون يقدر يذكرنا يقول لنا شكون هما لي تيب دو شامبر؟ كاين لي شومبر اي بوتي ديجوني. شامبر نو لي تيب دو شامبر، جي دي لي تيب دو شامبر هادو كيتسموا لي مود ديبيرجمون ولا لي موداليتي ديبيرجمون. اوكي. دونك لي تيب دو شامبر، يلا شكون غيذكرنا الله شومبر يرضي عليكم؟ يلا الشباب. شومبر سانجل. ها شومبر سانجل ودوبل. كاين عندنا سينجل، زيد دوبل دوبل تريبل تريبل كادروبل. كادغيبل. سي تخي تخي بيان، ما شاء الله الله يرضي عليك. دونك اش كيتسموا عندنا هادو؟ كيتسموا عندنا لي ديفيرون تيب دو شامبر. اوكي الوغ فهاد لي ديفيرون تيب دو شامبر، دونك بيان سور شنو ممكن يكون عندنا؟ كي سون لي ديفيرون تيب دو فورماليتي ديبيرجمون ولا دو موداليتي ديبيرجمون. Oui. Donc, ce que la question que j'ai posée tout à l'heure, donc, il y a les types de chambres, ok? Il y a une chambre, il y a single pour une seule personne, chambre, il y a double pour deux personnes, chambre, il y a triple pour trois personnes, chambre, il y a quadruple pour quatre personnes. Et bien sûr, il y a les suites. Suite, il y a des suites, il y a junior, senior, et des exemples, bien sûr, ambassadeurs ministériels, tel royal, tel empirique. Donc, هذوك يتسموا عندنا les types de chambres, ok? Donc, هادو كانوا عندنا غير في واحد الباراغراف اللي هي يعني كانوا عندنا غير اشارات في اون باراغراف. دونك جي اسيي كو جو في لو ميتر اون اوردر وكل حاجه غنشرحها بوحدها. وراه بيان سور جو بونس كيلي سوبر كلير. بقى لنا ماتنون لي موداليتي ديبيرجمون. Les modalités d'hébergement, ou les formules d'hébergement, ou les modes d'hébergement. Oui, c'est qui va nous faire rappeler? شنو هما؟ Oui, شباب. شومبر اي بوتي ديجوني. دونك شنو هما les modalités d'hébergement الله يرضي عليكم؟ ما عقلتوش عليهم؟ راه ما يمكنش. راه هاد لي موداليتي ديال دابا اللي هضرت عليهم واللي هضرت عليهم ديغنيغ فوا، راه هما سي لا باز. راه ما عمركم ما تعاودوا تنساوهم، راه دائما تعاودوا تخدموا بهم. دائما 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 دائما. اليوم غدا بعد غدا كفوا نديرو براتيك ولا نديرو شي حاجه ضروري غنهضروا عليهم. ضروري غنهضروا عليهم. انت بحال غادي تمشي تخدم ضروري غتخدم بسميتو، ضروري غادي تخدم بهاد لي فورماليتي ديبيرجمون. يعني نهار غتحسب الفاكتور غتحسبها بهم. يعني شي حاجه اللي هي سي كشوز كي تري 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 امبورطون. يعني ماشي شي حاجه ديال اون انفورماسيون غندوزو نو، مي شي حاجه اللي هي مهمه بزاف وبزاف. دونك سي فو بلي بحال تنقولوا لي مود ديبيرجمون ولا لي موداليتي ديبيرجمون ولا لي فورمول ديبيرجمون، تنقصدوا بهم كوا؟ تنقصدوا بهم شومبر اون بتي ديجوني، كنقصدوا بها اللي هي بيد اند بريكفاست. دونك بيد اند بريكفاست، شومبر تخي de chambre avec comprend petit déjeuner. كاين chambre sans pension اللي هي bed only او شكون كنقولوا لها bed only او لا بي او. عندنا دومي بونسيون هالف بورد وكنشروا ليها دي بي. داكور اللي شنو هي شامبر بلوس دو روبا. فهاد لي دو روبا عندنا البروميير روبا اللي هي البتي ديجوني اللي هي ضروري مفروضه، اي الدوزيام روبا عندك ان شوا سوا اونتر ديجوني ولا ديني. عندنا بونسيون كومبلي كنشروا ليها بي سي. داكور دونك فول بورد كنقصدوا بها عندنا شامبر بلوس 3 روبا. بيان سور 3 روبا شنو كاين فيها؟ عندك فيها البتي ديجوني، عندك فيها لو ديجوني، اي عندك فيها لو ديني. هاد السوايع هاد الارقام اللي عندنا هنايا غادي نحيدهم باش ما غاديش تبرزطوا بهم. داكور اوكي فوالا جلي اونلفي باش يبقاو عندنا هما هادوك. دونك هادو نتاع البونسيون كومبلي. شنو بقات عندنا؟ ولات عندنا توت انكلو او لا اول انكلوزيف.
tu t'inclus ou l'inclusif. Donc اشنو كاين فيها؟ donc كاين فيها chambre, كاين فيها 4 repas. donc شكون هما هاد les 4 repas؟ كاين عندنا le petit déjeuner, كاين عندنا le déjeuner, كيتزاد عندنا le goûter et bien sûr le dîner. donc هادي c'est parmi les formules d'hébergement les plus connues ou les plus choisies par les clients اللي كيختاروا الكليون بزاف وبزاف ces derniers temps. بيان سور غنشرحوا من بعد الطريقه كيفاش كيديروا كيحسبوا البينيفيس نتاعهم وعلاش كدير هذه الفورمولا هذه وعلاش ولات مطلوبه. الوغ عندنا الديوز لوتيل افيك او سون شامبر او سون ريستوراسيون. دونك كتستعمل ديوز كتستعمل جوست لوتيل بوندون لا جورني سوا او نيفو ديال لا ريستوراسيون سوا او نيفو ديال لا شامبر سوا او نيفو نتاعهم بجوج سوا ديال حتى شي حاجه فيهم بجوج. يعني شنو كتستعمل جوست لانيماسيون بمعنى كنقصدوا بها لا بيسين اي لانيماسيون بطبيعه الحال. Donc, mademoiselle, monsieur, ce sont les différentes formules d'hébergement, les différentes modalités d'hébergement et les différents modes de l'hébergement. Alors, donc, j'espère que c'est clair. J'espère que c'est clair. Vous avez un avantage. Wallah, que vous avez un avantage. اللي ما كاينش شي بلاصه اخرى. دونك لي سيونس كنلوحوهم سور يوتيوب وممكن تعاود ترجع عندهم والحاجه اللي ما فهمتيهاش تعاود تسمع ليها وربما تفهمها احسن. اوكي اي بيان سور سي فو بلاي راه لو طون راه ما تيكفيكمش لا بريباراسيون. لو طون ما تيكفيكمش البريباراسيون ما تيكفيكمش الحفاظه ولي زيكزامان مودو جايين. وهذا الموديول هذا سي ان اكزامان ريجيونال يعني امتحان اللي هو جهوي ماشي امتحان اللي انا غنصايبو ولا انا غنديرو على حسب لو نيفو نتاعكم ولا على حسب المستوى. نو امتحان كيجي او نيفو من الجهه من العيون. السلام عليكم. واحد كما كيعرفكم كاع تيصوب ليكزامان ويصوبوا ويكتبوا وما كيتصححش مازال باقي هنايا. دونك سي فو بلاي واش سو موديول لا سي تري تري امبورطون. اي ما كنتش كنحكر على شحال من حاجه مي هادو راه ماشي هما اكثر قيمه من الاخرين. وي اكثر قيمه من الاخرين. بوركوا باسكو راه بحال كتكون خدام دون اون اجونس دو فواياج. الهضره نتاعك اللي كتتم في لا جورني كامله اون غروند بارتي فيها كتهضر على هادو. اون غروند بارتي فيها كتهضر على هادي. نهار عاوتاني نوصل القضيه نتاع لي بيي نقول لك اون غروند بارتي كتهضر على هادي. نوصل لحاجه اخرى بمعنى الوغ لي سوجي اللي كيهضر ان اجون دو فواياج مع ان كليون. وراه بغيت نكري لك شومبر اييه اش من تيب دو شومبر بغيتي. احنا شرحنا لي تيب دو شومبر اللي كاينين. اييه واش بغيتي شومبر وبغيتي تاكل ولا ما بغيتيش تاكل. اييه بغيت ناكل والماكله عندك هايدي عندنا هنايا. هكا يعني كنهضروا بجوج الحوايج اللي هما مهمين. شنو بقى لنا؟ بقات لنا الطياره تو سامبلومون. اوكي دونك سي كشوز اللي هو تري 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 امبورطون ا سافوار. ماشي ا سافوار خصك تاكلو خصك حياتك هذه حياتك. سي بون خصك تكون عارفو يعني بلوس كو سميتك ربما كاع باسكو سي كشوز هو سي تري سي لا باز سي لا باز. اوكي الوغ دونك مانتونون اون فا الي عند لا سويت ديال لا سيونس ديال اوجوردي. داكوغ. Alors, la suite de la science, c'est déterminer et présenter les conditions tarifaires de la fourniture de prestations. OK? Alors, l'offre tarifaire des hôtels et restaurants. Les hôtels et restaurants, mademoiselle, monsieur, au niveau des prix, chaque hôtel a le droit de mettre le prix qu'il veut. Chaque hôtel a le droit de mettre le prix qu'il veut. OK? Alors, les prix qui dit l'hôtel, donc, ما كيتحسب ما حتى شي واحد. حتى شي واحد ما يقول ليه لا ولا يقول ليه بوركوا باسكو سي ا لوتيل بوحدو هو كي لو دروا دو فير سو كيل فو. ايوا شنو درتي هنا يا استاذ؟ ما درت لك انا حتى شي حاجه. داكا ما درت لك انا حتى شي حاجه. انا عطيتك لا سيتوياسيون غيال. دونك فاش كتدخل الدوله ما كتدخلش. الدوله ما شغلاش فانك غادي دير واحد لوطيل ولا ما ديرش لوطيل ولا غادي دير في جو سي با كوا دير في الثمن رخيص ولا الثمن غالي. كنهضروش حنا على داكشي. حنا اش كنهضروا حنايا كنهضروا على تو سكيي بيان سور. حنا قلنا ان دروا انا كونتربريز جي ان دروا. فهاد لو دروا هذا كندير هذاك الشيء اللي بغيت انايا سون بروبليم وما كاينش شي واحد اللي انه يفرض عليا يقول لي وي ولا يقول لي نو. اوكي دونك بويسك انا عندي هذاك الحق بحال هكاك. دونك شنو كيبقى ليا انايا؟ كيبقى ليا انايا غنشوف اشنو هما لي سيرفيس اللي عندي
ولي بريستاسيون اللي عندي ولي زافونتاج اللي عندي باش غادي نحسب هاد الثمن ولا نحسب هاد الثمن. كومون سا كيفاش؟ سي تو سامبلومون انايا ان اوتيل نتاع 4 ايطوال، واش غنحسب 1000 درهم ولا نحسب 2000 درهم ولا نحسب 5000 درهم ولا نحسب 10000 درهم؟ شنو هو لو كريتير؟ شنو هو لو كريتير؟ لو كريتير سي لو كونفور. لو كونفور الراحه ديال لو كليون فين بلاصه؟ دون لي شامبر، دون لي ريستورون، دون لي لوكو كومون في الاماكن المشتركه، دون لي بيسين، دون l'hôtel en général. Le confort. Quoi d'autre? عندنا le respect ديال certains critères. احترام تاع مجموعه تاع المعايير. المعايير ديال اش؟ ديال لا كاليتي وديال ليجيان، ديال الجوده وديال النظافه. Quoi d'autre? C'est tout simplement le personnel. Le personnel تاعنا يكون un personnel اللي هو spécialisé. باسكو ما حد ديالنا كيكون عندي البيرسونيل تاعي قاري وعنده دي ديبلوم اوتوماتيكمون انايا هما كيحاولوا انهم يقدموا داك الخدمه مزيانه، وانا هذاك البيرسونيل تيكلفني. واش واحد ما قاريش، ماشي ما قاريش، عنده واحد النيفو ديال القرايه اللي هو بسيط، وحنا كنطلبوا منك انك تخدم لنا واحد الخدمه كتتطلب ان يكون عندك واحد النيفو اللي هو كبير داكا. دونك كيفاش انك نتايا غادي تدير ديك الخدمه؟ غادي ديرها، غتعلم، ولكن ماشي بحال ان كيكان كيعرف اون فورماسيون. ولكن بحال غنجيبك انت غتخدم داك الشيء اللي فرضت عليك انايا، داك الشيء اللي فرضت عليك انايا، وانت غادي دير داك الخدمه داك الشيء اللي كنخلصك انايا. مي باغ كونطخ ان كيلكان اللي هو سبيسياليزي، ان كيلكان اللي هو عنده ان ديبلوم، اوتوماتيكمون راه كينيغوسي على الصالير نتاعو وكتعطيه اون فالور، كتعطيه اون فالور. اي اوتوماتيكمون حنا كنسينو منك انك دير ان بون ترافاي، ان ترافاي اللي غيكون ان ترافاي دو لا هوتور بطبيعه الحال. مي بون غادي ندخلوا نقراو هادشي بالزربه، وغادي نشوفوا واحد او نيفو نتاع لي زامبو اللي كيدار فيهم، وهذا الشيء مازال باقي غادي نشوفوه بحال غادي نجيو نحسبوا لي فاكتور داكور ديال لوطيل. دونك اشنو هما لي سيرفيس اللي كيكونوا غنحسبوا لوطيل، غنحسبوا الشومبر، غنحسبوا لا ريستوراسيون، غنحسبوا الكلاسمون تاع لوطيل، غادي نحسبوا لي زوتر سيرفيس، نحسبوا ديال لانيماسيون الا كاينه، غادي نحسبوا ديال السبور الا كاين، نحسبوا نتاع الماساج، نحسبوا نتاع السبا، نحسبوا نتاع السونا، نحسبوا نتاع الكوافور، نحسبوا نتاع التليفون، نحسبوا نتاع الانترنت. يعني مجموعه تاع لي سيرفيس اللي غنحسبوهم بحال وصلنا للبارتي نتاع البراتيك باذن الله. Alors les hôtels et restaurants annoncent des tarifs publics aussi bien en direct à leurs clients que sur des circuits de distribution d'internet. قانونيا مادموزيل مسيو، الوغ كيتفرض على كتفرض على chaque hôtel ou chaque restaurant qu'est-ce qu'il va faire. Donc ils vont annoncer هي افيشي، يعلنوا على اش؟ يعلنوا على لي طاريف اللي عندهم اثمنه باش كيبيعوا سواء في الريستورون سواء في لوطيل. كتدخل لوطيل كتلقى واحد لا بلاكه مكتوبه فيها شومبر دوبل قدا ولا قد الشومبر سيبل قدا ولا قد الشومبر تريبل قدا ولا قد هكا. دونك كل حاجه كتلقى عندها الاثمنه تاعها كتكون هي مافيشيا بحال مول الحانوت، بحال كتمشي كتلقى الزيت الحليب ينسي دو سويت، كتلقى كلشي عنده مكتوب تما كاين وسط لوطيل وسط الريستورون. اوكي، واش داك البخي فريمون هما اللي تيكونوا؟ نو، داك البخي ماشي هما اللي تيكونوا ريال. غالبا داك البخي اللي كان انونسيو سور في داك الطابلو تاع لي بخي تيكونوا اغلى من لي بخي اللي حنا خدامين بهم. كيفاش؟ مثلا دابا انا غادي ندير اون شومبر دوبل 2000 درهم، 2000 درهم داكا، غادي نديرها كبلاكا. غادي تجي نتايا عندي السلام عليكم. وعليكم السلام مسيو، هي مدام، هي مرحبا، سوي البيانفوني، هي زيد كوا اون فو اون شومبر. داكور اون شومبر دوبل وي. غادي نقول لك انت راك كتشوف فيها سي 2000 درهم، انت اليوم كتشوف فيها راه بين راه 2000 درهم. جو في تو دير اسكو سي لا بروميير فوا كو فو فيني سي شي نو؟ واش اول مره كتجيو عندنا؟ غتقولوا لي وي. نقول فو سافي دو لا شونس مدام مسيو. Donc vous avez juste venu, on vient de commencer une promotion dès maintenant. ايه شحال؟ دونك نورمالمون الشومبر كنبيعوها ب 2000 درهم، ولكن بالنسبه لكم نتوما وبالنسبه لهاد الوقيته هادي فهاد البروموسيون تاعي حنا كنبيعوها ب 1700 درهم، ناقصه تقريبا 300 درهم. الوغ كيفاش غيحس لك اليوم؟ اليوم كيحس بان راه فرحان ناشط، il est tellement content. Pourquoi? Parce que جا ولقى واحد البروموسيون وعطينا حنايا. مي في لا رياليتي واش فريمون كاينه داك البروموسيون؟ نو.
ولكن شنو الفرق بين 2000 درهم وبين 1700 درهم؟ نو 1700 حنا ربما حنا ممكن نبيعو ب 1500 درهم، ما عندناش مشكل، حنا ما عندناش مشكل. ولكن بحال كنبيعو ب 1700 درهم راه عندنا الربح، عندنا 1800 درهم عندنا ربح زايد، عندنا 2000 درهم عندنا ربح زايد. اون فوا غيجي واحد الكليون، داك الكليون هو ما شغلوش في الفلوس، السلام عليكم 2000 درهم يلوح لك الفلوس ويقول لك بغيت نطلع للناس، مرحبا به. جا واحد اخر كتقول لي 2000 درهم تيقول لك لا زيد نقص شويه، ودابا حنا اول مره وجينا عندكم كاوطيل وبغينا. راه حتى الاوتيل كنشطروا فيه، كتنيغوسيو فيه، راه بحال مول النعناع، بحال مول القزبره، الدنيا هانيه. تقول لك جوج ربطها ب 16، جوج ربطها ب 30، كتقول له لا حسب لي ب 14 ماشي مشكل، كتشطروا عادي، سي با ان بروبليم. اوكي، مي انا كنسبق داك النيغوسياسيون اللي غتنيغوسي نتايا معايا، غتنيغوسي معايا البخي. اش كندير انا؟ كنعطيك واحد الثمن اللي هو اغلى. اون فوا كتجي كتوقف حدايا انايا وكتنيغوسي، نقدر نقص لك 100 درهم، نقدر نقص لك 50 درهم، نقدر نقص لك كاع حتى 500 درهم. من 2000 درهم نقص لك حتى 500 درهم، ما ضرانيش انا. بوكوا؟ باسكو عندي 500 1500 راني رابح. دي 1500 1500 الفوق، في 1500 انا راني رابح الحاجه اللي كافياني. كثر في 1500 درهم اي حاجه ربحتيها راه الدوبل ديال الربح، راه الدوبل ديال الربح بطبيعه الحال. الوغ دونك حنا كنافيشيو لي بري نتاعنا، كنافيشيو لي طاريف نتاعنا. اوكي، مي بيان سور شنو تيكون عندنا قانونيا خصنا افيشيو، ولكن كوم جي دي الاثمنه كيكونوا اللي هما مختلفين بطبيعه الحال. اذا بوغ لي طاريف اللي هما بروموسيونيل، دونك لي طاريف بوبليك، لي طاريف اللي هما بوبليك اللي تيكونوا عامه على طول العام. داكا، اذا لا ميم شوز، لا ميم اذا كنقصدوا بها لا ميم شوز. دونك لا ميم شوز بالنسبه لي طاريف بروموسيونيل. اين فوا غتكون عندنا شي بروموسيون، يعني اللي الثمن غادي يكون ناقص واحد شويه، ضروري اننا شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا اننا نديرو حتى ديك الاثمنه نعلقوهم من عند لي كليون بور كيفون لي فوار بطبيعه الحال. اوكي. Alors les agences de voyage bénéficient elles-mêmes des tarifs confidentiels négociés ou négociables. اوكي. alors mademoiselle monsieur، قلنا قبل plusieurs fois قلنا لي بري اللي باش كيداروا او نيفو تاع لي زاجونس دو فواياج تيكونوا موان شير، تيكونوا ارخص من لي بري اللي الا مشيتي ديريكتومون لعند لوطيل. بوركوا؟ شنو هو السبب؟ C'est tout simplement les agences de voyage, mademoiselle, monsieur, ils peuvent bénéficier des tarifs confidentiels. Ils peuvent bénéficier أنهم ممكن يستافدوا de quoi؟ des tarifs اللي هما confidentiels. tarif confidentiel، mais confidentiel كنقصدوا بها سري. oui bien sûr confidentiel هي سري. comment ça سري؟ parce que أنا كأجونس دو فواياج جيت عندك أنت كأوتيل، une fois حنايا كنديروا معاك، une fois كنديروا معاك واحد الاتفاقية، داك الاتفاقيه كنديروا فيها مجموعه تاع الشروط، ومن بين هاد الشروط هذا لي طاريف يفون اتر كونفيدونسيال. انا كاوتيل ما تقولش لي عافاك الاثمنه باش كريت لك عند لي زاجونس دو فواياج ولا عند الكليون. انت كاوتيل ما تقولش انا الكليون تاعي ولا عند لي زاجونس دو فواياج الثمن باش كريتي من عندي ولا كريت لعندك. دونك الثمن كيبقى كونفيدونسيال سري. اها، بمعنى نرجع عندي عاوتاني نرجعوا لذاك الشومبر اللي قلنا حنايا كريناها بوتيتر ب 1000 ب 2000 درهم. داكا، ب 2000 درهم ربما انا كاجونس دو فواياج كريتها من عند لوطيل، كريتها من عنده ب 800 درهم. لوطيل كيكريها 1000 2000 درهم من عند الكليون، ويقدر يبيع ابتداء من 1500 حتى 2000 درهم من عند الكليون عادي. ولكن انا اللوطيل كراها لي الشومبر انايا ب 800 درهم. انا شنو غندير؟ غادي نزيد انايا واحد 200 درهم ولا نزيد واحد 300 درهم وغادي نبيع للكليون. وفعلا الكليون بحال غادي يشوف سور انترنت ولا اون فوا كيل فايا لي اونطري لعند لوطيل، وغادي يلقى لوطيل مافيشي لي طاريف، وغيقارن بين التاريف باش جا هو معايا انا كاجونس دو فواياج، التاريف بور كو لو كليون il va vendre pour le public. لوطيل الثمن الاثمنه تاع لوطيل. دونك شنو غيلقى؟ غيلقاني انايا بلا كنبيع ليه ب 60% ولا 70% ديال الثمن ديال لوطيل. كومون لاجونس دو كومون الكليون الفا سونتير الفا اتر كونطون ويعودوا يجوا مع لاجونس دو فواياج. هي تقول لي شنو هو الربح عند لوطيل؟ الربح عند لوطيل هو اللوطيل بحال انه كيجيو عنده انا كاجونس دو فواياج كنوعدو باش انني نبقى نعمر ليه القليله 80% تاع لوطيل نتاعو. دونك شكون اللي حسن 2000 درهم وعندك 10 الناس في لوطيل ولوطيل كيهز 1000 واحد، ولا 800 درهم وعندك 800 واحد ولوطيل عامر ب 800 واحد؟ دونك اوتوماتيكمون ان فغي كوميرسيال، ان فغي ماناجر، ان فغي جيرون تاع ان اوتيل، اين فوا غنقول ليه بحال هكا اوتوماتيكمون il va accepter بانه ينقص الثمن ولكن لوطيل يكون عامر احسن من الا كان الثمن مرتفع ولوطيل اللي هو خاوي بطبيعه الحال. الوغ
les agences de voyage bénéficient des tarifs اللي هما confidentiels كما قلنا اما كتسمى سريه او لا نيغوسيي اللي هي مفاوض عليها متفاوض عليها او نيغوسي او لا نيغوسيابل سي لا ميم شوز. سي كونترا هاد لي tarifs كيديروا في دي كونترا. هاد لي كونترا déterminent les conditions de réservation, d'annulation et de rétrocession des chambres. Les tarifs appliqués après négociation en fonction de la saison, la type de prestation et bien sûr de l'importance des opérations traitées. اوكي فهاد الكونترا اللي قلنا غيلقاو فيها دي تاريف اللي هما كونفيدونسيال ماشي كنديروا فيها غير الاثمنه مي بيان سور كو نو. شنو تنديروا فيها؟ كنديروا فيها دي زوتر شوز. اشنو هما هاد لي زوتر شوز اللي هما بيان سور دي زوتر كونديسيون اللي هما الشروط ديالاش de la réservation. Conditions de la réservation. كيفاش les conditions de la réservation؟ c'est tout simplement حنايا تنقولوا لك monsieur الله يجازيك بخير نتوما كاجونس دو فواياج بغيتو تجيبوا لنا لي كليون تاعكم c'est tout simplement vous allez nous informer une semaine avant. علمنا une semaine قبل اولا علمنا 15 يوم قبل باش حنايا غادي نوجدوا لكم لوطيل. كيفاش توجد لنا واش غتبني لوطيل من جديد؟ نو ما غنبني لا لوطيل من جديد، ما غنقاد لا من جديد، ما حتى شي حاجه. سي جوست اون فوا انك انت غتعلم لي بانك غادي تجي قبل. سي تو سامبلومون كيسكو جو فيغ انايا انا غادي اون فوا غيجي عندي شي كليون اخر نتاعي ما غاديش نقبلو، غادي نقول ليه ميرسي بوكو عندي الشومبر عامره. اون فوا غادي يكونوا دي كليون عندي بغاو يمشيو بحالاتهم غادي نقي لا شومبر جو في لا بريباري باش يجيو الكليون تاعكم ومجموعه الحوايج اللي غنشوفوهم من بعد ان شاء الله. مي كاين عندنا لي كونديسيون دو ريزيرفاسيون. وقتاش حنا كنهضروا على لي كونديسيون دو ريزيرفاسيون هي وقتاش انك ممكن انت كاجونس دو فواياج طلب مني انا كاوتيل نريزيرفي لك اون شومبر. انولاسيون وقتاش كتبدا لانولاسيون وهاد لا ريزيرفاسيون انولاسيون ريتروسيسيون ديال الشومبر غادي نشوفوها في الموديول الجاي ان شاء الله لونفيرونمون جوريديك اللي غنهضروا على نهضروا على بلوتو سي l'assurance et l'assistance. نهضروا على l'assurance بزاف ان شاء الله وغادي تفهموا المعنى تاع داكشي باذن الله. اوكي alors rétrocession ديال لا شومبر. rétrocession هي فاش كتحبس لا شومبر. rétrocession سيسيون هي توقف. داكور alors rétrocession وقتاش غيخرج الكليون من الشومبر وقتاش غيدخل واحد ان اوتر كليون لا شومبر. داكور alors كما قلنا لا ديرنيير فوا مادموزيل مسيو وراه مازال كتبان الحمد لله حيت مازال مسجله. بون فوالا عندنا الكليون il va entrer à midi. داكور وكيخرج ا 10 ولا ا ميدي يعني كيدوز 24 ساعه في لا شومبر نتاعو. اوكي مي كيفاش قلتي لنا دابا واش كيفاش الطريقه ديال الخروج؟ عندنا دي بروبليم داكور في سيغتان ديستيناسيون بحال الحاله ديال لا فيل دو الداخله. حنا عندنا الداخله ما كايناش عندنا شي طياره كتجي مع الصباح وكتجيب لنا لي توريست مع الصباح. شنو كاين عندنا طياره كتجي مع الليل 10 ساعه بالليل كتجي مع 6 ولا 7 ولا حتى 8 ديال الليل. اييه وكاينه الطياره كتجي من 11 حتى 12 ديال الليل. اييه وكيفاش دابا هاد القضيه هادي؟ قلنا الكليون كيدخل مع 12 ديال النهار خصو يدخل لوطيل. اييه ولكن هو الطياره ما غاتجيبو حتى لواحد الوقيته. واش سي سون بروبليم؟ نو سي با البروبليم نتاعو. دونك كاين عندنا بعض الاستثناءات. شنو هاد الاستثناءات؟ كما قلنا الكليون ديالنا اللي كيجيو عندنا للداخله لي زوطيل ديال الداخله الوغ اللي كيدخلوا مع 12 ديال الليل اللي كتجيبهم الطياره مع 12 ديال الليل الوغ شنو كيتسمى كتقلب لهم لا سيتوياسيون. واللي باش يدخلوا من 12 ديال النهار ويخرجوا مع 12 ديال النهار شنو تيديروا هما؟ يدخلوا مع 12 ديال الليل واش من ساعه تيخرجوا؟ يخرجوا بيان سور مع نورمالمون خصهم يخرجوا مع 12 ديال النهار ديال الليل ياك بيان سور. اما تيخرجوا مع 8 الا كان عندهم لو فول ديال 8 سينو كيزيدوا يمددوا ويخرجوا حتى 6 ديال الصباح. داكوغ وهذا يعني بين لي بروبليم اللي كاين ايسي على لا فيل دو الداخله. مي بون دونك هذيك كنقصدوا بها ريتروسيسيون ديال لا شوم. لي تاريف ابليكي ابري نيغوسياسيون. دونك لي تاريف اللي قلناهم كونفيدونسيال دونك كنديروا في هذا الكونترا لي تاريف ابليكي اللي غنطبقوا اون فونكسيون دو لا سيزون. وشنو هي لا سيزون؟ داكوغ لا سيزون كي عندنا جوج الانواع تاع لي سيزون في هذه المرحله هذه دابا اللي غتقراو دابا نتوما. داكوغ كاين عندنا جوج الانواع تاع لا سيزون. دونك كاين عندنا الهوت سيزون داكوغ وكاين عندنا الباس سيزون. اوكي دونك هوت سيزون والباس سيزون.
دونك شنو هي هاد السيزون؟ لوت سيزون بحال كيكون الطلب اكثر، بحال تيكون مثلا عندنا في شهر الاخر نتاع شهر 12، السيمانه الثانيه في شهر 12 حتى السيمانه الاولى في شهر 1 كتكون عطله، وتيكون داكشي نتاع كريسماس لا فان داني هي انسي دو سويت. عندك الموا 4 واحد 15 يوم في الموا 4 مع كتكون عطله داكور، وتيكون سكون ابيل واحد لا فيت اللي هي ديال هالوين اللي كتكون في لو موند اونتي، توريست كيسافروا كيعيشوا لا في في اللحظات. كاين عندنا بيان سور الصيف اللي كيبدا في الموا دو جوان، الموا 6 7 8 حتى 9، يعني 4 موا نتاع سميتو نتاع الصيف داكور. الوغ هادو اش كيتسموا عندنا هوت سيزون. الهوت سيزون. الباس سيزون هي شويه في شهر 11، شهر 11 كله، الاخر نتاع شهر 10، شهر 11 والاول نتاع شهر 12. علاش؟ باسكو كيكون البرد ما تيكون حتى شي واحد داكور. عاوتاني من فوق النص نتاع شهر 1 وشهر 2، بوركوا؟ باسكو كيكون عندك البرد، وكذلك وما كتكونش العطله الناس كيخدموا، دونك كتسمع عندنا الباس سيزون. هذا حتى هي مازال باقي غادي نشوفوها، هاد لا سيزوناليتي ولا لي سيزون، حيت ما كاينش عندنا غير هوت سيزون والباس سيزون، ولكن كاين عندنا هوت سيزون، تري هوت سيزون، موين هوت سيزون، بايت سيزون، يعني كاين عندنا مجموعه فيه ديال الانواع بطبيعه الحال. مي دابا كان فيكم غير الهوت سيزون والباس سيزون. Alors, du type de la promotion et l'importance des opérations traitées. Donc, on a le contrat qu'on négocie. Le contrat, d'accord? Qu'est-ce qu'on négocie? Les conditions, les annulations, les rétrocessions, les tarifs, le type de prestations. Je ne les chambres, la restauration, ou les chambres pour d'homme, ou l'importance des opérations. ما حد العدد ديال الاشخاص كيكون واحد العدد اللي هو كبير، ما حد الثمن تيكون اللي كنيغوسي وتيكون اللي هو اصغر، وما حدك انت كتحاول تخبي وانا كنحاول نخبيه. ما حد العدد ديال بحال تنقولوا لي زوبيراسيون تريتي، يعني العدد ديال لي كليون اللي ممكن انهم يجوا عندك، اوكي، باغ سومين باغ موا باغ اني. دونك الا كان العدد اكبر كيكون الاثمنه اللي هي ان بو موان شير. اوكي. الوغ il est à noter que chaque facture de prestation hôtelière ou de restaurant est majorité des taxes en vigueur. Et majorité des taxes en vigueur. Mademoiselle, monsieur, donc les clients qui me قلنا انه تيخلص لا شومبر وتيخلص لا ريستوراسيون وتيخلص اوتر سيرفيس الى كونسومابل الى استهلكوهم داكا، زائد داكشي اللي كيستهلك لو كليون اللي خاصو يخلص، اوتوماتيكمون كيتزادوا عليه دي زوتر شوز. لي زوتر شوز اللي هما سو سون كوا؟ سو سون دي تاكس. سو سون دي تاكس. وشنو هي التاكس؟ اللي هي ضرائب. اوكي. دونك اللي هي ضرائب. دونك شحال من تاكس كتزاد عند الكليون؟ كتزاد عند الكليون 3 ديال لي تاكس. 3 ديال لي تاكس. اييه. اشنو هما 3 نتاع لي تاكس؟ دونك لا بروميير تاكس كتسمى عندنا تي بي تي. تي بي تي هي تاكس بور لا بروموسيون توريستيك. داكور. تي ديال تاكس، بي بروموسيون، اي تي نتاع توريستيك. دونك هذه التاكس الاولى. دوزيام تاكس كتسمى عندنا تاكس دو سيجور، تي اس. تي اس. تي ديال تاكس، d'accord, et S ديال séjour. Ok. Ces deux taxes sont des taxes fixes par l'établissement, par personne et par nuit de séjour. Ok, mademoiselle, monsieur. Alors, les deux taxes, les TPT ou TS, d'accord, ce sont deux taxes. Ils sont fixes. Ça veut dire, ce qui est ce qui est ok, التاكس اللي تاكس بجوج، واش عند لي زوتيل كلهم بحال لا، شاك اوتيل عنده التاكس نتاعو. كيفاش شاك اوتيل؟ واش ندخل اوتيل؟ نو، شاك كاتيجوري دوتيل عندها التاكس نتاعها. شاك كاتيجوري دوتيل عندها تاكس نتاعها bien sûr. Et وشحال وكيفاش؟ Ok, je vais vous donner un tout petit exemple. Ok, donc j'espère bien que ça va marcher, indiquer la situation. Donc, alors, marché Excel. Ok, alors, donc je vais partager avec vous. Donc, bienvenue, nouveau classeur. Voilà. Alors, je vais partager cet écran-là. Alors, il est où? C'est le nouveau classeur. Voilà, fermé. Merci beaucoup. Alors, donc, mademoiselle, monsieur, comment ça marche la taxe ديال اللي قلت لكم دابا؟ OK. Donc, كاين شنو كاين عندنا؟ كاين عندنا TPT.
اوكي اوكي عندنا قلنا كي عندنا تي اس وكي عندنا تي في غادي نشوفوها من بعد. اوكي دونك نحيدو التي في باش ما تخربق عليكمش. اوكي نديرو هكذا نديرو ان بو بلو غران دونك هكذا نديرو هكذا. اوكي دونك الوغ دونك ان طابلو نتاع 4 فوالا. اوكي دونك نديرو هكذا ici aussi. اوكي الوغ عندنا هنا مثلا عندنا اون ايطوال نتاع 2 ايطوال 3 étoiles, 4 étoiles et 5 étoiles. D'accord. Alors, نعطيكم انا دي زيكزومبل دي بري. داكوغ. تقول لي واش هاد لي بري اللي كاينين؟ نو نو شاك مدينه ولي بري نتاعها. شكون كيحدد هاد الاثمنه هادو؟ كتحدد على المدينه بيان سور. ماشي لوطيل كيقول لك انا بغيت ندير نو كنحددوا بيان سور متدخلين اللي كيتدخلوا نتاع الدوله تيقولوا اودي بون فوالا هاد تيب ديال لوطيل ولا تيب ديال لونتربريز خصها تخلص القدا والقد. داكا هما زادوا شويه ماشي مشكل. بحال مثلا دابا حنا غنقولوا لوطيل غادي تخلص انت 50 درهم وهو حسب لك اليوم 55 درهم ما كاينش مشكل. داكا مي حنا كنحددوا لك. اوكي مثلا عندك هادي 15 درهم هادي 20 درهم. D'accord 25 dirhams, 30 dirhams, عندك 35, 40 dirhams, 45, 50, 55 et 60. Ok. Donc, اشنو ما عندنا هادو هنايا كوم جي دي. دونك c'est un exemple ديال اش c'est un exemple ديال لي بري ديال اش نتاع تي بي تي و تي اس. اوكي دونك قلنا تي بي تي و تي اس هما واحد جوج ديال الضرائب. هاد جوج ديال الضرائب كيتخلصوا كل كليون كيخلصهم. غنجيب الكوبي داك البلاصه اللي باش سميتو سي دو تاكس ها هما هادو. دونك كونترول في ماشي مشكل. Alors, voilà, mademoiselle, monsieur. Alors, ces deux taxes sont des taxes fixes par l'établissement. Donc, l'établissement كتحددهم. D'accord. Donc, هي الدولة كتحددهم والétablissement comme je dis كتزيد واحد شوية ولا كتنقص واحد شوية ما كاينش فيها إشكال. OK. Par l'établissement هاد l'établissement شكون باش كتحدد بلي زيطوال. Une étoile, 2 étoiles, 3 étoiles. Par personne et par nuit. Par personne et par nuit. كل شخص كيخلصها وعدد ديال الليالي المبيت اللي بات عندنا كيخلصها. اوكي مثلا عندنا نومبر دو كليون اوكي عندنا نومبر دو كليون. نعطيكم ان اكزومبل. داكور نومبر دو كليون هو جوج دو كليون ها هي هادي. لا دوري اللي قعدوا عندنا هاد لي كليون هادو هنايا هي شحال؟ لا دوري اللي قعدوا هاد لي كليون عندنا اسيدي هي 6 نوي 7 ديال لي نوي. اش من اوتيل دونك اوتيل نديرو اسيدي 4 ايطوال سي بون 4 ايطوال ها هي 4 ايطوال. دونك اشنو درنا هنا مادموزيل مسيو حنا عطيناكم هنايا ان اكزومبل ديال لي زانفورماسيون اللي ممكن يتعطاو لكم باش انكم تحسبوا التي بي تي. اوكي مي غادي نحسب ندير العمليه قدامكم باش انكم نتوما غادي تشوفوها. دونك اشنو قلنا هاد لي دو تاكس سون دي تاكس فيكس par l'établissement par personne et par nuit de séjour. alors العلاقه نتاع التي بي تي ولا تي اس. داكوغ تي بي تي كيفاش كدير كتحسب. اوكي دونك كتحسب شنو كنحسبوا حنايا. دونك كنحسبوا النومبر
de clients, nombre de clients, عدد ديال لي كليون يزيد كنضربوه في شحال؟ كنضربوه في nombre de nuit، كنضربوه في nombre de nuit، زيد كنسدو القوس ها كنضربو التوتال في اش سي لو مونطون دو لا تاكس ديال تي بي تي. اعيد شويه عافاك شويه راه ما فهمتش. اوكي ماشي مشكل. اوكي تي بي تي تساوي اجي سيدي دونك تي بي تي تساوي العلاقه نتاع تي بي تي nombre de clients fois nombre de nuits fois le montant TPT. Ok. Alors, نشوفوا النومبر دو كليون. شحال عندنا ديال لو كليون؟ لي كليون عندنا جوج. الكليون عندنا فيهم جوج. إيه. النومبر دو نوي. دونك نديرو هنا في النومبر دو نوي. شحال عندنا النومبر دو نوي؟ النومبر دو نوي عندنا 7. ها هي عندنا 7. اييه مضروبه في شحال؟ مضروبه نورمالمون في المونطون تاع تي بي تي. شحال غتعطينا؟ دونك مضروبه 49. شحال غتعطينا؟ لا تعطينا 630. لا ولكن دابا حنا كنشوفوا الارقام بعدا كاين مازال ما وصلناش لتما كاين عافاك. انت وصلتي للحساب تبارك الله عليك. هذا نادينا بشويه داك حنايا كنتعلموا. مضروبه في شحال؟ دونك عندنا جوج ديال الكليون مضروبه في 7 ديال لي نوي مضروبه اش في المونطون تاع تي بي تي. فين هو المونطون تاع تي بي تي؟ هو لوطيل. غنشوفوا لوطيل 4 ايطوال. ها لوطيل 4 ايطوال تي بي تي هادي عندنا 45 غنضربوها في 45. اوكي دونك اش غتجي تعطينا العمليه غتعطينا بان جوج في 7 هي 14. تعطينا 14 دونك هذه تساوي هذه تعطينا 14 مالها نزيدو نضربها في كومبيان في 45. زيد غنشوفو كالكولاتريس. اوكي دونك غادي نشدو 14 مضروبه في 45 ايكال 630 درهم. ايكال 630 درهم. شنو هاد الشيء مادموزيل مسيو؟ هذه الطريقه باش كنحسبوا تي بي تي. الله يرضي عليكم طريقه باش كنحسبوا تي بي تي. اي وشنو الطريقه باش كنحسبوا سميتو التي اس؟ لا ميم شوز. سي لا ميم شوز. ça veut dire دونك كنجيبو اوكي شنو غنبدلو عندك بين تي بي تي و تي اس؟ شنو غنبدلو غير السميه تي اس. فوالا تي اس. دونك شنو عندنا؟ nombre de clients multiplié fois le nombre de nuits multiplié مضروب في النومبر في المونطون تاع تي اس. نعاودو نخدمو بهذا المثال اللي خدامين به اللي خدمنا به توتالا. اوكي دونك مثال اللي هو بسيط وسهل. دونك كيس كنا الوغ الا جينا نشوفو النومبر دو كليون. شحال عندنا تاع الكليون؟ اوبس فوالا لو نومبر دو كليون و دو بيرسون. اييه دونك كتبوا هنايا عندنا دو بيرسون. زيد كوا دوطخ شنو كتقول العمليه؟ ملتيبلي مضروب فوالا مضروب في اش؟ في لو نومبر دي نوي. شحال ندير لا دوغي؟ شحال ندير النومبر دو نوي اللي هي 7 جور. هي هادي 7 جور داكور. زيد كوا دوطخ ملتيبلي مضروب في اش؟ في المونطون نتاع تي اس. المونطون تاع التي اس انا باش نعرفوا التي اس هذا هي ندير التي اس ولكن باش نعرفوا انايا دونك جي دي اوتيل 4 ايطوال. اوتيل 4 ايطوال بون ها اوتيل 4 ايطوال دونك التي اس كيتلقاو عندي هنايا شحال الثمن؟ 50 درهم. دونك ملتيبلي فوا كومبيان فوا 50 درهم. داكور
دونك تعطيني لوبيراسيون دوزيام فوا تعطيني 14 وي كنهبطوا 7 فوا 2 7 فوا 2 تعطيني 14 ملتيبلي فوا 50 دونك اون فا فير ابلي لعند مادام كالكولاتريس غتعطينا فوالا ملتيبلي فوا 5 غتعطينا كومبيان 700 درهم غتعطينا 700 درهم مادموزيل مسيو كيفاش هاد 700 درهم فوالا الوغ نتايا بحال كتسالي هاد الكليون هادو جاو عندنا دخلوا عندنا للوطيل واش هاد 630 درهم ولا هاد 700 درهم هي اللي غيخلص لوطيل باردون الكليون اللي عند لوطيل بالنسبه للمده نتاع 7 ايام نو وهذا المبلغ هذا هو عباره عن اش المبلغ هذا عباره عن ضرائب اللي غيخلص الكليون اللي عند من اللي عند لوطيل شي يدير بهم لوطيل غيعطيهم للدوله كيفاش اوكي الوغ عندنا تي بي تي تاكس دو بروموسيون توريستيك غادي نجي نسولكم ماداموزيل مسيو اوكي عندنا اغلبيه فيكم فوزيتي في لا فيل دو مراكش اغلبيه فيكم فوزيتي في لا فيل دو مراكش ولا فيل دو مراكش تبارك الله منوره ومزيونه وما شاء الله عليها الا بال كافيل انا جادور اوكي اغلبيه فيكم مشيتوا لطنجه ما شاء الله بتيت فيل ماشي با بتيت فيل كانت بتيت فيل دابا كاستياخو كابونيغرو المضياق الفنيدق هما دي بتيت فيل ما دابا طنجة ما شاء الله سي تيلمون تري غروند كومون الي بيل الي سي الي سا داكور دونك اشنو هو السبب علاش نعطيتكم هذوك المدن غادي نجيو نشوفوا حتى لا فيل اكادير مدينة اكادير وليس عمالة اكادير او اقليم اكادير او ولاية اكادير او جهة اكادير نو كنهضر انا على لا فيل ديال اكادير والناس اللي فيها كيف اللي مخالطين اكادير راه غيفهموني كنقصد النواحي نتاع الباطوار النواحي نتاع لي زون توريستيك النواحي نتاع لي مارينا النواحي نتاع يعني المدينه من بن سرقاو حتى المدينه حتى المرسى هكا كنقصدوا بها هذيك هي لا فيل اكادير مي اوكي لا فيل اكادير ما شاء الله واخا مالها مال مراكش سي تري بو سي تري جولي بي شنو السبب سي كي في سا شنو كيصوب داكشي شنو كيصوب ما كيصوب المدينه ويقدها والجرادي والنقا على لما كنصيبوا بحال هكاك وعلاش كنصيبوها شكون كيصيبها ومنين كيجيبوا الفلوس باش كنصيبوا داكشي سي تو سامبلومون مادموزيل مسيو هادوك لي فيل هذيك لا بوتي ديال داك لا فيل هذوك لي سيرفيس اللي كيلقاو في لا فيل هذوك لي جاردان اللي كيلقاو في لا فيل هذوك الاناره اللي كيلقاو في لا فيل هذاك الشيء كله مادموزيل مسيو كنديروا لعند التوريست ما كنديروش لعندك نتايا كنديروا لعند التوريست اوكي غتقول لي مال التوريست هذا مالو علاش التوريست هذا يديروا ليه وحنا ما يديروش لينا غنقول لك لا مادموزيل مسيو شتي كل توريست كل كليون جا عندنا البلاد داكور اش كيدير كيخلص الضريبه سميتها تي بي تي وكيخلص الضريبه سميتها تي اس داكور هاد الضرائب هادو بجوج اوكي كليون كيخلصها لوطيل il va donner il va prendre داك لا سوم دارجون اللي كيخلصو ماشي كل كليون كيخلصني كنمشي كنعطيه نو حتى كنجمع ان سوم دارجون اللي هي من 3 شهور من 3 موا ولا 6 موا ولا 6 موا ولا حتى شاك اني كنجمع داك الحصيصه اللي كتقدر بمئات ولا عشرات الملايين تاع الدراهم على حسب الوطيل كومون الي كنمشي كنعطيه للدوله بحال كنعطيه للدوله انها كتشد داك الفلوس وكتحاول ان هي دير به التهيئه ديال المدينه ماشي الفلوس اللي غادي يمشيو للميزانيه ونخلصوا الموظفين ونخلصوا نو هادو كيمشيو لواحد الحاجه داكشي ديال خلاص الموظفين وداكشي ديال شغلكم هذاك الله يعاونكم مي هادو اي سون سبيسيالمون ديستيني لعند لي زاكتيفيتي توريستيك دونك كنشدوا داك الفلوس بني ليا جردان كنشدوا داك الفلوس قد ليا الاناره نشدوا داك الفلوس العام الجاي قد ليا جو سي با كوا حديقه العام الاخر قد ليا الطبليط ولا قد ليا الزوق ليا لي تخوتوار ولا اي انسي دو سويت يعني داك الفلوس اللي كيخلصوا لينا ليك اليوم اللي هي عباره عن سكون ابل تي بي تي ولا تي اس كتمشي ديريكتومون ولا بروموسيون عند لاميناجمون التهيئه ديال المدينه اوكي مسيو واش غير هادشي اللي كاين عندنا ما كاينش عندنا شي حاجه اخرى الضرائب اللي كاين عندنا هما اللي كاينين بيان سور كونو مادموزيل مسيو كاين عندكم دي زوتر امبو دونك اشنو هما لي زوتر امبو هادو هنايا دونك كوم فو فويي اوكي دونك فوالا الوغ عندكم لي زامبو اللي كاين عندكم سي تيفيا سي لا تيفيا ولا تيفيا توت لي زونتربريز اللي كاين عندنا ماشي غير في المغرب في العالم كامل
داكا الا بعض الدول اللي ما كانش عندهم ودابا راه رجعوا عندها داكا ما كانوش كانوا كاع كيخلصوا عندهم الضرائب دابا مع هاد الازمه ومع البترول طاح وداك الشيء ولاو تيخلصوا الضرائب دونك اشنو هما هاد لي طو نتاع التيفيا الطو نتاع التيفيا كاين عندنا 10% وكاين عندنا 20% 10% 20% دونك انت اين فوا كتشري واحد اش اين فوا كتشري واحد لا بريستاسيون في لوطيل اين فوا كتشري بريستاسيون في لوطيل مادموزيل مسيو مادموزيل مسيو شنو كدير بيان سور كتخلص كتخلص واحد التيفيا هاد التيفيا هادي كتختلف من عند من واش انت خدام واش انت بعتي بريستاسيون في لوطيل اولا بعتي بريستاسيون في ان ريستورون اوكي دونك او نيفو نتاع التيفيا dans des établissements hôteliers d'accord au niveau نتاع les établissements اللي هما hôteliers alors حنا غادي نشيروا ليها بحال هكا ونقولوا التيفيا hôtelière اوكي donc من هاد التيفيا hôtelière هادي donc s'applique à toutes les factures des prestations hôtelières toutes les factures de la prestation اللي هما hôtelière donc الطو نتاع هاد التيفيا هادي bien sûr هي 10%. Il y a 10%. OK? Alors, 10% نتاع l'hôtel, les prestations de l'hôtel, et 20% بالنسبة للرestaurant. في الرestaurant عندنا 20%. D'accord? Alors, donc, هادي alors, restaurant, des établissements, OK? Des restaurants en général. حيد لي هكا ندير هكا باش تبقى لكم دائما غتشوفوها بطبيعة الحال اي تكون واضحة اي كلير نو سي با سا شو ديزولي خصها تطلع هكذا او ميليو اوكي الوغ مادموزيل مسيو عندك التيفيا عندنا تي بي تي وعندنا تي اس اوكي دونك شنو هما هادو هما الضرائب اللي تيخلص الكليون عرفنا دابا حالا كيفاش اننا غادي نحسبوا التي بي تي وكيفاش نحسبوا التي اس راه واضح ها العلاقه تي بي تي ايكال نومبر د كليون ملتيبلي فوا النومبر دو نوي مضروبه في المونطون ديال تي بي تي عندنا تي اس النومبر داك اليوم مضروب في النومبر دو نويتي ولا دو نوي مضروب في النومبر ديال تي بي تي ديال تي اس باردون اوكي دونك داك المعلومات منين بلاصه كنجيبوهم حنايا كيتعطاو لينا اوكي مانتونو مادموزيل مسيو شنو عندكم عندنا اون فا فوار تيفيا ما التيفيا كيفاش كنديرو كنحسبوا التيفيا اسكي لي ان كيلكان باغمي فو اللي يقدر يقول لنا كيفاش كنديرو كنحسبوا التيفيا الشباب لا اوكي الله يرضي عليك قلتي لا يعني اعتراف بانك تسي با وما كينقصش من القيمه نتاعك والاخرون جاوبونا قولوا وي ولا قولوا نو شنو المشكل لا اوكي ميرسي بوكو الوغ TVA مادموزيل مسيو دونك اش كنقصدوا ديجا بالتيفيا اوكي دونك الوغ حنايا نشرحوا بعدا كاين شكون هي التيفيا هذه اوكي عاد من بعد اننا غنديروا نحسبوها اوكي الوغ هاد التيفيا مادموزيل مسيو كتساوي لينا هي كنقصدوا بها لا قيمة المضافة taxe sur la valeur ajoutée. D'accord? Alors, la taxe sur la valeur ajoutée هي كنقصدوا بها التيفيا هي الابريفياسيون الاختصار نتاعها وشنو هي لا تاكس هذه دونك كتسمى ضريبه على القيمه المضافه اوكي دونك هاد الضريبه هذه كيفاش كتكون عباره عن كتكون عباره عن ان بورسونتاج كتكون عباره عن واحد النسبه مئويه الا جينا نشوفوا التي بي تي والتي اس هادو ارقام داكا الوغ نزيدو باش نزيدو نكملوا لكم غادي نعاود نرجعوا عندها واخا شويه ديزولي الوغ اون ديرام دي اش دي ماجيسكول اش مينيسكول وشنو هي دي اش كنقصدوا بها
بالدرهم تي اش كنقصدوا بها بالدرهم بيان سور مادموزيل مسيو. دونك حنا هادو ارقام بالدرهم، يعني 15 درهم، 25 درهم، 25 درهم، 30 درهم، 40 درهم، 50 درهم، هادو ارقام بالدراهم هنايا. اوكي، هنايا افيك كوا افيك دي زيتوال. مانتونو لا فالور اجوتي داكور، ولا التاكس دو لا فالور اجوتي تي في كنشيروا ليها باش كنشيروا ليها بواحد بورسونتاج، كنشيروا ليها بواحد البورسونتاج. اوكي، مثلا نفرض حنا عندنا واحد لو كليون داكور، جا دوز عندنا ناخذوا هاد المعلومات نيت اللي عندنا هنايا داكور. ديزولي المعلومات اللي كاينه عندنا هنايا نومبر دو شومبر، نحيدوا هاد النومبر دو شومبر ولا نديرو هنايا حيدوا حتى هادي كاع ماشي مشكل. نديرو بري دو شومبر، اوكي. الوغ بري دو شومبر مثلا عندنا 1000 درهم، الشومبر اللي عندنا هو 1000 درهم، 1000 درهم. فهاد 1000 درهم هادي دونك بيان سور، دونك شنو خصنا نديرو العمليه باش نشوفو المده. دونك كنشدو 1000 درهم داكا، 1000 مضروبه شحال في 7 ديال لينوي، شحال كتساوي هنا 7000 درهم. اوكي، نفرض حنا هذا الكليون هذا، حيت هذا هنايا ما همناش دابا اكثر. شنو همنا حنايا؟ همنا حنايا داك لا فاكتور غادي نجي عند الكليون نقول ليه السلام عليكم سي الكليون، فوالا شحال غتخلص 7000 درهم ديالاش ديال لا شومبر. ولكن واش فيها الضرائب؟ لا، ما فيهاش الضرائب. الوغ دابا اسمعني، دابا حنا بعنا للكليون الشومبر ب 1000 درهم. نشوف شحال غتولي من بعد بيان سور. علاش؟ باش غنشوفوا لي زامبو الضرائب كومون اي فون اتر. بالنسبه لا تاكس، شنو كنشدو توتال ديالاش بري دو شومبر. مالو اش كنديروا ليه؟ كنضربوه هاد الثمن هذا كنديروا ملتيبلي فوا لو طو البورسونتاج ديال تي في زيد من بعد كنجمعوا الاقواس بيان سور، نجمعوا قوس. اش كنديروا من بعد؟ تنقسموه على شحال؟ على 100. شنو هي هذه؟ هذه هي العلاقه باش كنحسبوا تي في. دونك بري توتال بري دو شومبر نضرب في لو طو تي في نقسم على 100. دونك شحال عندي انايا هاد العلاقه هذه غادي نحاولوا اننا نديروها هنايا. هاد العلاقه نحاولوا نديروها هنايا. دونك شحال هو الثمن تاع الشومبر؟ واش الثمن تاع الشومبر ديال الليله؟ نو، توتال هي شحال؟ هي 7000 درهم. مالها ملتيبلي فوا شحال الطو ديال الشومبر اللي عندنا. دونك او نيفو ديال لا تي في اوتوليير سابليك ا توت لي فاكتور دو 10%. les factures de 10%، 10%. اوكي، pour prestation hôtelière. دونك غنضربوها في 10. شنو غنديروا من بعد؟ دونك كيما عندنا نسدوا القوس، غادي نسدوا la parenthèse. Qu'est-ce qu'on va faire après? On va diviser sur h sur 100. نضربوها في 100. اوكي، الوغ كيفاش غنديروا العمليه؟ كيفاش غتكون العمليه؟ دونك 7000 مضروبه في 10 تعطينا 70000. هي هادي مالها. زيد شنو غنديروا؟ غادي نقسموها على 100. اوكي، دونك غنجيو العمليه حسابيه. اوكي، دونك حنا نديروا، دونك هو نورمالمون الا جينا نختزلوا راه باينه. دونك 70000 اوكي ديفيزي على 100 مقسوم على 100 غتعطينا شحال؟ غتعطينا بيان سور سي 700 درهم. غتعطينا 700 درهم. الله يعطيك الخير، غتعطينا 700 درهم. وشنو درنا عندنا هنايا؟ دونك درنا طريقه كيفاش كنديروا تنحسبوا هاد التي في.
دونك اش كنديرو كنشدو التوتال نتاع البري دو شومبر وكنزيدو عليه كنضربوه باردون في لو طو اللي كيتعطاك. هنا ما عندك 10%، الريستورون كدير لك 20%، نقدر نعطيك 1%، نقدر نعطيك 70%، انت ما شغلكش، انت الرقم اللي غيتعطاك في التيفيا ولا تخدم به. دابا حنا عندنا هنايا 110%، غتخدم ب 10%. اوكي دونك عندنا كنشدو البري توتال ديال لا شامبر كنضربوها في الطو نتاع التيفيا اللي غيتعطى لك. الطو هو البورسونتاج نتاع التيفيا كيما معطي هنايا، داكو كنقسموه على 100. علاش 100؟ باسكو النسبه المئويه. اوكي دونك كنشدو كتجينا 7000 درهم. 7000 درهم منين جبنا 7000 درهم؟ 7000 درهم كوم جي دي راه حنا شفنا. عطينا ان اكزومبل، عندنا لا شومبر كنبيعوها ب 1000 درهم، لا دوغي باش بعنا المده نتاع 7 ايام كنشدو هذه المده 7 6 نوي باردون، كنشدو 1000 درهم كنضربوها في 7 نوي كتعطينا 7000 درهم. دونك هاد 7000 درهم حنا بغينا نديرو التي في نتاعها. دونك شدينا 7000 درهم اللي هي اش هو التوتال بري ديال لا شومبر، ضربناه في لوطو. لوطو شحال الشومبر عندنا هنا سي 10%. هي قصد ديال القوس ملتيبلي على 100. ملتيبلي على 100 شنو عطاتنا؟ عطاتنا 70000 مقسوم على 100 عطاتنا 700 درهم. وشنو هي 700 درهم هادي مادموزيل مسيو؟ 700 درهم اللي هي المونطون تاع التيفيا اللي غيخلص الكليون، اللي غيخلص الكليون. ايه دابا الكليون دابا شحال غيخلص لينا دابا حنايا؟ هاد الكليون هذا اون فوا يل فا بارتيغ. جا هاد الكليون سكن عندنا غير في لا شومبر، ما دار والو، ما كلا ما مشى ما جا جوست سكن في لوطيل نتاعنا. ايه نورمالمون جا دوز عندنا 7 نوي. 7 نوي. الوغ كومبيان il va payer؟ سهله. كيفاش سهله؟ 7700 درهم. شنو؟ 7700 درهم 7700 درهم. ما شاء الله ما شاء الله. الوغ شنو زائد غنديرو عندنا هنايا؟ غنديرو عندنا هنايا بري دو شومبر ياك. الوغ بري دو شومبر. اشنو بري دو شومبر؟ بري دو شومبر اللي هي مع الاول ياك. لو قلنا مع الاول شحال الكليون قلنا 1000 درهم. هاد الثمن هذا كيتسمى بري دو شومبر اور تاكس، خالي من الضرائب. اور تاكس مازال ما حسبوش فيه الضرائب. دونك شحال جات مادموزيل مسيو في ليكزومبل اللي شفنا؟ دونك عطاتنا اش؟ 7000 درهم. 7000 درهم. هاي 7000 درهم. اييه زيد. شنو المشكل؟ صافي سالينا؟ نو مازال. شنو خصنا نزيدو ليها؟ دونك التيفيا شحال عندنا تاع التيفيا؟ يلا شحال عندنا تاع التيفيا؟ دونك التيفيا ايكال ا كومبيان؟ ايكال ا 700 درهم. تيفيا ايكال ا 700 درهم. ايه صافي سالينا. ايه صافي سالينا مع التيفيا. دونك شنو بقى لنا عندنا هنايا؟ تي بي تي تي اس. بي تي و تي اس. الله يرضي عليك. تي بي تي و تي اس مالهم؟ تا هما غنزيدوهم. شنو غنزيدو فيهم؟ رانا شنو حسبنا قبيله؟ نعاودو نرجعو. قلنا تي بي تي فوالا. دونك قلنا جوج ديال لي كليون مالهم قعدوا تنسب عليا ليه. ايه زيد شحال كيخلصوا في النهار على حسب الجدول اللي عندنا هنايا؟ 630. 630 درهم. دونك غادي نديرو تي بي تي تعطينا 630. ماشي الطياره نو 630 نقصدو بها فلوس. دونك 630 درهم. زيد شنو اخر؟ صافي بركه. لا راه اللي نجبدوا ليه ودنيا اونكور دوزيام فوا. تي اس شنو قلنا؟ تي اس واحد الضريبه تنخلصوها باغ نوي باغ بيرسون. كل ليله كيخلص الكليون. اوكي الثمن شحال؟ دونك لا نوي النومبر ديال لي كليون في لا دوغي مضروبه في المونطون ديال تي اس. اوكي عطاتنا شحال؟ عطاتنا 700 درهم. عطاتنا 700 درهم. اوكي الو شحال عطانا التوتال عندنا هنايا؟ وي الوغ شحال غيجينا التوتال لهاد الحساب هذا مادموزيل مسيو؟ الوغ الا كتحسبوا واحد شويه دونك كيفاش غتكون عندنا؟ دونك هادو كل حاجه بوحدها. اوكي دونك شنو خاصنا نديرو حنايا؟ خاصنا نديرو ماتنون بري دو شومبر. اييه مال هاد البري دو شومبر؟ مالو؟ مال البري دو شومبر اللي هو اش؟ اللي هو تي
TTC. شنو هي TTC؟ تو تاكس كومبريز. اوكي هنا هذا الثمن هذا خالي من الضرائب 600 درهم اور تاكس without تاكس ما كاينش الضرائب. دونك شنو هما الضرائب اللي غنخلصوا هما هادو اللي غنخلصوا. دونك حنا شنو غنديروا عندنا هنايا حنا غنجي نشدو هذا المثال هذا وغادي نديروا كيفاش انهم غادي كيفاش كنديروا كنخلصوا واحد الثمن ديال الشومبر تو تاكس كومبريز جميع الضرائب اللي هي داخله في الثمن اللي غتخلص. دونك شنو هما كيفاش غنديروا ليها دونك هاد العلاقه شنو كتجي بحال هكا داكا. دونك كتعطينا الثمن ديال اش الثمن ديال الشومبر الثمن ديال لا شومبر. اوكي دونك اش كنديروا ليه كنزيدوا عليه الثمن نتاع التيفيا. اوكي كنزيدوا عليه الثمن ديال اش الثمن ديال بيان سور تي بي تي والثمن نتاع تي اس. الوغ وشوف شحال كيعطيك كيفاش دونك 7000 9030 سي كومبيان حسبتي 7000 زيد 700 مع 700 هي 1400 تعطيك 1400 630 هي 9030. 9030 مسيو 9030 dirhams. Merci beaucoup pour l'effort, chef. Ok. Alors, est-ce que vous avez compris, Shabab? Hein? تقريبا تقريبا. باين أستاذ مازال غنعاودو باين. اوكي. لا مازال غنعاودو نراجعو إن شاء الله هاد الحصة هادي في اليوتيوب. مازال غنعاود نراجع هاد الحصة هادي في اليوتيوب. الله يسخر الله يبارك ما كاينش مشكل. الاخوان الاخوات اسكو سي كلير هاد لابارتي هادي مفهومه؟ راه هنا بديتو البراتيك راه هنا بديتو الحساب هنا بديتو الحساب. اوكي هنا بديتو الحساب. الحاجه اللي ما واضحاش مع الاول راه غتبقى غاديه ما واضحاش. دونك كوم جيدي فوالا لا تكنيك كيفاش كنديرو تنحسبو. دونك شنو كنحسبو دابا حنا عندنا هنا شنو تنحسبو عندنا هنا كيسكون في on a calculé une facture d'un hôtel. On a calculé واحد لا فاكتور ان اوتيل. شنو فهاد لا فاكتور هذا فاكتور ديال اش ديال شامبر ساهله. دونك سي كشوز كي تيلمون تري فاسيل. شنو خاصو غير العقل يحضر. و سي فوز الي كومباري غتقارنوا الوغ الكليون نورمالمون اوغ تاكس بدون ضرائب يخلص 6000 درهم ولكن مع الضرائب شحال كيخلص 9030 درهم. شحال زايده 2030 درهم 2030 درهم اللي زايده على الكليون بطبيعه الحال. دونك واش هادشي حنا عندنا بوحدنا في الداخله ولا في لو ماروك؟ نو سي لو موند اونتي خدام كلشي بنفس الطريقه اللي وريتكم دابا. تي بي تي و تي اس كل دوله وكل مدينه وكل اوتيل وعنده الثمن تاعو كيختلف من واحد لواحد بطبيعه الحال. كاين شي سؤال الشباب الله يرضي عليكم؟ شباب كاين شي سؤال الله يرضي عليكم؟ لا يوجد ها داكشي هو هذاك. مرحبا خويا علي الله يرضي عليك. الوغ نرجعو عندنا دابا لعند لوطخ دوكيمون لو فوالا. اوكي الوغ دونك لي تاريف شرحنا لي تاريف كومون سا مارش. لي تي بي تي و تي اس شرحناهم وقلنا كيفاش كيداروا. نفس الشيء بالنسبه شرحنا التي في ديال لا فاكتور ديال لوطيل اللي هي 10%. نفس العمليه كدار لعند لا ريستوراسيون. نفس العمليه. وشنو هي نفس العمليه؟ يعني كنشدو الثمن داكوغ كنضربوه في البورسونتاج مثلا 20% وكنقسموه على 100. كنشدو الحاجه كنضربوها في البورسونتاج ونقسموها على 100 داكوغ كتعطينا نفس الرقم. يعني شي حاجه اللي هي سي كشوز اللي هو سي تري فاسيل بيان سور. دونك غادي نبداو عليه ان شاء الله البراتيك نتاعو اي فوز الي فوار كومون سا فا اتر. سي كشوز اللي هو سي تري سامبل.
OK? Maintenant, déterminer le contenu des prestations guidées. Prestations liées complémentaires. Donc, déterminer le contenu des prestations qui sont guidées. Et, OK? Donc, je connais les prestations guidées. Prestations guidées. شنو هي؟ حنا بغينا نخرجوا. حنا كدي كليون بغينا نخرجوا. OK? Et donc qu'est-ce qu'on a fait? On a demandé l'agence de voyage qui va nous organiser une sortie, une visite. Une sortie, une visite. D'accord? Donc une prestation guidée consiste à faire une visite. هذه الفيزيت هذه un site لواحد الموقع, un monument, لواحد المأثر, ou à des lieux qui peut susciter une curiosité quelconque chez le visiteur. أو أي مكان tout lieu, أي مكان qui peut susciter la curiosité اللي ممكن أنه يثير الفضول ديال الكليون. D'accord? يثير الفضول ديال le client. Donc هذا le lieu هذا on peut faire des visites لعندهم. D'accord? Donc هاد لي ليو كيفاش خصهم يكونوا دي ليو هيستوريك, اماكن اللي هي تاريخيه, دي ليو كولتوريل, اماكن اللي هي ثقافيه, dispose d'une infrastructure qui devrait mettre en valeur leur richesse. اللي خصها توفر دوك الاماكن دوك لي ليو, خصها توفر على اون انفراستركتور, واحد البنيه تحتيه اللي هي بوغ ميتر اون فالور, باش انها غادي تحاول داك البنيه التحتيه, من خلال داك البنيه التحتيه شنو ممكن يكون عندنا؟ اون فا ميتر اون فالور لو ريشيس, كنزيدو كنرفعوا من القيمه نتاع, ولا كنبينوا الثروه, ولا كنزينوا كنبينوا الغنى. فوالا هذا هو المعنى الاكزاكت, كنبينوا الغنى ديال داك المنطقه ولا داك المكان بطبيعه الحال. الوغ دي غيد سون ديزينيي sur place pour servir les visiteurs qui arrivent sans guide ou accompagnateur. Donc كنلقاو دي غيد في هذوك لي ليو, دوك الاماكن. داكا, دوك الاماكن كنلقاو فيهم دي غيد سور بلاس بالنسبه للكليون اللي كيجيو سون غيد. بالنسبه للكليون اللي كيجيو سون غيد, مي الا جانا ان كليون ولا دي كليون ولا ان بوس دي كليون جاونا افيك واحد الغيد مع واحد لاجونس دو فواياج, دونك داك الشرط, دونك حنا شنو ولينا عندنا؟ ولينا اننا حنايا كنخلصوا لو غيد. اوكي, تنخلصوا لو غيد. اوكي, دابا نيت ما غاديين فين حنا هذا الصباح هذا ولا لا؟ نخليوها حتى من بعد, نخليوها حتى من بعد. بيان سور ما كاينش فيها اشكال, ما كاينش فيها اشكال, نخليوها حتى من بعد. الوغ بغيت نعطيكم دابا العمليه كيفاش كنديروا كنحسبوا الثمن ديال الكيد, ولكن مع التي بي تي والتي اس والتي في وربما راكم وليتوا كتفهموا ما كاينش غادي نديروا دابا كنحسبوا لا شومبر. دونك بوغ نو با ترو اونكومبري, باش ما نكثرش عليكم بزاف, دونك نخليها هذه حتى الحصه الجايه ان شاء الله كيفاش غنديروا نحسبوا هاد الكيد. اوكي, الوغ caractériser les prestations d'animation. Maintenant, on va parler de le domaine, d'accord, toujours qu'entre dans la prestation complémentaire, ce domaine-là, et qui parle de l'animation. L'animation, ça veut dire quoi l'animation, mademoiselle, monsieur? L'animation, c'est un domaine, ok, qui appartient à le tourisme et surtout l'hôtellerie. Le tourisme et surtout l'hôtellerie. شنو الفرق بيناتهم mademoiselle monsieur? Donc l'hôtellerie عندنا l'animation touristique et dans le tourisme عندنا l'animation socio-territoriale. Dans l'hôtellerie, on appelle l'animation touristique. Dans l'hôtel, on dit un animateur touristique. D'accord? Donc le tourisme, l'animation socio-territoriale. اجتماعي مجالي. مثلا في l'hôtel, l'activité de l'animation في l'hôtel كتبازا على X, Y. Dans la ville qui est à autre chose. Ok. Alors, l'animation. L'animation est là dans un hôtel. Ce sont des activités sportives, ludiques, musicales, théâtrales dans un hôtel. Quoi? Donc, des activités sportives, des activités de la musique, des activités théâtre. Et l'activité très très importante, c'est contact humain. Relation entre le contact humain.
Le contact humain, ça veut dire quoi? Ça veut dire que tu vas faire quoi? Contact avec les clients. Tu vas parler avec les clients. Tu vas parler avec les clients. Normalement, le travail d'un animateur, comment ça fonctionne? Normalement, le travail d'un animateur, comment ça fonctionne? D'accord? Donc, comment ça fonctionne? Et si je vais vous donner un exemple, je vais partager avec vous autre chose. Et si je vais vous donner un exemple, un emploi du temps, ok? Pour que vous allez mieux comprendre. Alors, avec l'emploi du temps, je nous réatteindre les activités, on réatteindre la durée du travail, on réatteindre le travail, le travail. Ok? Alors, on a le travail في l'animation. Le travail في l'animation. Donc, alors, a dit, je sais pas quoi, donc, heure, مثلا, heure. عندك هنايا matin. خليو احنا matin. اوكي اوكي ماشي مشكل. الوغ نديرو نديرو هنايا لاندي. دونك يفوا غنديرو لاندي نجربو هكا تعطينا ماردي ميركودي جودي فوندردي حتى اللاندي الاخر. اي هي هادي. اها جيسبر بيان بان الشباب الله يرضي عليكم راكم حاضرين معنا. داكوغ. عندنا مثلا بحال هكا. مثلا عندك عندك النهار مثلا لي زوغير عندك 8h30 8 ونص ها حتى ل 9h30 ياه حتى ل 10h30 حتى ل 11h30 حتى الميدي et demi ها دونك 13h30 14h30. شوفي لا عطاتنا لا ديفيرونس ça va être bien. نشوف بواحد واحد. Non, ما عطاتناش c'est pas un problème. Donc 14h30, 15h30, 16h30, 17h30. Ok. Maintenant 19h30, 21h30. C'est notre 31. J'ai ça. 31. Ok. Donc, ici, vous avez un exemple que je vais vous donner. C'est un emploi. D'accord? Maintenant, عندك سيدي من 8 تاع الصباح 8 تاع الصباح. OK? Le lundi. Donc, qu'est-ce que vous allez faire? Donc, contact avec les clients. اليوم مازال نلافقوا مع الصباح ما تبرزتهم ما تقلقهم ما تديرونجيهم ما حتى شي حاجه. مع الصباح كيسكون في on fait bonjour madame, bonjour monsieur, soyez bienvenus, comment ça a été la nuit, bien endormi, bien réveillé, oui ça va, il fait beau, c'est joli, pourquoi, alors, غتخرجوا, qu'est-ce que vous allez faire, ok. عندنا 9h30 مثلا عندنا l'activité نتاع le ping pong. l'activité نتاع le ping pong. اوكي عندنا مع 10 داكوغ. دونك اشنو عندنا الفولي بيتش. الفولي بيتش اللي هو الفولي وسط البحر. داكوغ وسط البحر في الرمله. عندنا يسي عندنا تنس. عندنا تنس اي مع 12 ندير مثلا لاكوا جيم. لاكوا جيم. دونك 12 ونص الغداء عندك الغداء عندك حتى لهنايا عندك بوز نتاع الديجوني. داكوغ.
عندك يعني هاد البلاصه هادي كلها بوز ديجوني نديروها بان اوتر كولور اوكي دونك عندك مع سميتو مثلا فليشات من بعد عندك ووتر بولو من بعد كي عندك فوتبول après aérobic عندنا ici عندنا نزيد انسير اللي نديرو عندنا هنايا 6:30 هكا حتى هنايا كتكون عندك بوز نو تنصور كلها عندنا هادي بوز c'est pas déjeuner mais pause dîner عندك هنايا سي ميني كلوب لا ميني ici عندنا the big show حتى et plus mademoiselle monsieur donc متبعين معايا كاع الشباب اوكي متبعين معايا alors ici c'est un exemple ici c'est un exemple ديال un emploi ديال bien sûr un animateur ou des activités d'animation dans un hôtel ok دونك غادي نقول لي واش الاستاذ نفس لومبلوا كيدار نفس سميتو غنقول لك ودي انا ندير واحد الحاجه غندير دابا باش ما نضيعوش الوقت اوكي وغنخليو لي شوز كما هي وي حنا غنديرو نفس لي زاكتيفيتي اوكي حنا غنديرو نفس لي زاكتيفيتي اوكي ما هو نورمالمون عندك مثلا اليوم بديتي بالبين بونغ غدا غتبدا بالتنس بعد غدا غتبدا بالايروبيك ولا تبدا بلا مارش ولا غتبدا مجموعه تاع الحوايج البين بونغ راكم عرفتوها البين بونغ كرياضه اللي هي ديال ديك الكره الطويله تسمى البين بونغ عندنا الفولي بيتش اللي هي الكره الفولي اللي كنلعبوا سوغ لو سابل فوق الرمله التنس باينه لاكواجيم اللي هي واحد لاكتيفيتي ديال كدير لايروبيك وسط لا بيسين وسط الماء اكوا داكوغ والماء جيم دو جيمناستيك يعني كدير لاكوا جيم كدير الجيمناستيك دون لو اوكي الفليشات هو دوك اللعيبات دوك الحلقات اللي كيكونوا فيهم الارقام وكضربوا انت بواحد السهم صغير داكا دونك كتيري فيه كتسمى الفليشات ووتر بولو هي ووتر الماء بولو هي الكره داكا يعني كتسمى الكره المائيه كيكونوا دي بوا دي بتي بوا داكا وكتعوم وسط لا بيسين وكتيري سميتو ابخي كي عندنا الايروبيك اما تيكون الايروبيك ولا تيكون ستيب ولا كيكون البادي دانس ولا يعني واحد سكون ابل الكارديو داكا من بعد كتكون بوز ديال العشاء اوكي من 6:30 حتى 7:30 كيتعشاو الناس الوغ ماشي كيتعشاو الناس كيتعشاو لي زانيماتور بلوتو من بعد كتمشي كدير الميني ديسكو شنو هو هما دي زاكتيفيتي اوكي هاد لاكتيفيتي هادي دونك كيكون فيهم لا ميوزيك لعند الدراري الصغار تكون فيهم لا ميوزيك لعند لي بتي زونفون لعند الدراري الصغار اوكي دونك كتكون فيها واحد ساعه ولا ساعه ونص ديال المكانه اي ابخي شنو كاين عندك ابتداء من 21 الليل فما فوق كتبدا لا بريباراسيون باش كيبدا دو بيغ شو واللي كيبدا من 9 من 11 من 10 ديال الليل وكيبقى غادي ساعه ونص ساعتين داكور مي غالبا لي زاكتي غالبا كتكون فيه ساعه ونص اوكي مي لو طرافاي لي با فيني بوركوا باسكو كتبدا عندنا داك ساتيك اون اوتر انيماسيون كتسمى الانيماسيون اللي هي نوكتورن الانيماسيون ديال الليل وديال اي انسي دو سويت دونك شنو هما كيتسمعوا عندنا هادو كيتسمعوا عندنا ان امبلوا دو طون تاع الانيماسيون دونك هاد الانيماسيون هادي فين بلاصه الانيماسيون دون ان اوتيل l'animation dans un hôtel. Ok, donc l'animation dans un hôtel, c'est comme ça marche. C'est comme ça marche. بمعنى أنه تكون عندنا des activités durant toute la journée, durant toute la semaine من الاثنين حتى لو ديمونش بطبيعة الحال. وهاد التيب ديال لي زاكتيفيتي اللي كاينين دابا وحده كتشبه الحاجة داكور راه ماشي بالضرورة هي كاينة بحال هكاك مي أنا عطيتكم غير جوست ان اكزومبل اللي هو بالزربة باش ما نضيعوش بلوس دو طون.
Ok. Alors, pourquoi l'animation? Pourquoi l'animation dans un hôtel? هذا هو السؤال اللي est plus important. اوكي دونك بحال كنجيو نشوفوا حنايا غادي تجي تقول لي امسيو انت كتبدا الخدمه نتاعك ا 8h30 داكوغ كتبدا الخدمه نتاعك ا 8h30 اوكي واش من ساعه كتسالي كتقدر تسالي حتى للربعه اي واش من الربعه ديال الصباح كومون سا اش عاود جي با كومبري دابا انت كتخدم من 8 ونص ديال الصباح اي دابا 8 ونص دابا خرجت انا للكلاس راه 8 ونص اي وقتاش غنسالي الخدمه نتاعي نبقى غادي حتى للربعه اش الربعه ديال العشيه نو حتى للربعه ديال الصباح دونك جو في ريستي كونتينيي ا ترافايي جو في ريستي كونتينيي ا ترافايي حتى 4 heures du matin كاين بارفوا tu travailles 24 heures à la 24 heures sans arrêt 24 heures à la 24 heures sans arrêt يومين 3 ايام يعني من النعاس ما كتشوفش النعاس داكوغ سورتو بحال كيكون الهوت سيزون الهوت سيزون الا سمعتوا داك الكلمه قبيله وعقلتوا عليها دونك بحال كيكون عندنا الهوت سيزون سورتو في الكريسماس ولا في الفان داني ولا في مجموعه تاع لي زاكتيفيتي ولا في الفالونتاينز داي ولا يعني كاين عندنا مجموعه تاع ديال لي جورني كيكونوا في العام راه كتقدر يومين 3 ايام 4 ايام ما كتنعش كاين الليل كاين النهار راه كتبقى واقف وانت ناعس انت واقف وانت ناعس كاين الناس اللي كيستغلوا داك الوقيته نتاع الماكله لانه داك السويعه ديال الماكله باش يمشي ياكل كيمشي ينعس وما ياكلش داكا بوركوا باسكو كتكون فريمون الهارد ووركين داكوغ كيفاش عاود كيفاش غيمشي ياكل ما ياكلش ويمشي ينعس فين غينعس وفين غياكل اوكي الوغ هنايا دونك بالنسبه لي زانيماتور بور بلوس دانفورماسيون بالنسبه لي زانيماتور الخدمه تاع لي زانيماتور ils travaillent dans des hôtels continus يقدروا كوم جي دي كيترافاي 24 ساعه 24 ساعه اوكي ça les permet qu'ils vont habiter à l'hôtel هذه كتسمح لهم انهم هما يسكنوا وسط لوطيل يسكنوا وسط لوطيل ايه كيفاش يسكنوا وسط لوطيل شاك انيماتور او لا دوز انيماتور عندهم دي شومبر دون لوطيل لي ميم شومبر كو لو كليون داكوغ ايماجين انا جو سوي انيماتور اوكي دونك حنا دابا هاد لا كلاس فاش كنخدموا حنايا هذاك تما الكولوار تاع البروميي ايطاج دونك الوغ الكولوار لا شومبر الاولى مثلا دابا هاد لا كلاس فاش كاينين حنايا لا شومبر الاولى تما كيسكن الانيماتور وكيكون هو المسؤول على لو كولوار كامل ديال لي كليون تما كاين شي كليون حتى شي حاجه بالليل بغى شي حاجه كاين ماشي حاجه بغى يعاونو الكليون بغى يهز الباكاج الكليون يهبط الباكاج الكليون بغى يمشي لا شومبر نتاعو يتانستال اول مره الكليون بغى يخرج يمشي بحالاتو دونك الانيماتور il peut faire ses activités là il peut faire ces services là لعند لو كليون دونك الكليون باردون l'animateur كيسكن في لا شومبر بحال الكليون d'accord il va manger où il va manger dans le restaurant مع لو كليون باسكو انت يفرض عليك انك دير الكونتاكت افيك الكليون الكونتاكت افيك الكليون وقتاش واش غير مع 8 ونص الصباح نو راه بحال كتكون كتلعب بين بون كدير كونتاكت كتهضر مع الكليون بحال كدير الفولي بيتش مع 10 كتهضر مع الكليون بحال كتكون نتايا كدير لاكوا جيم ولا الفليشيت ولا الووتر بول ولا انت راه كتلعب معاهم مي او ميم طون راه تو في الكونتاكت راه تو بارل افيك او داكور لو في انكم تقول لهم انهم غيديروا الموفمون الفلانيه ولا تبقى كتحسب 1 2 3 10 1 2 3 4 ولا كتحسب باي لغه واحده اخرى وتقول لهم بون اوكي فا شونجي الموفمون اوكي اون فا فيغ سي ولا كتشد السكور ولا كتهضر معاهم ولا tu parles au micro ولا donc ce sont des activités qui entrent dans le contact avec le client donc contact avec le client ما تيحبش دي كتفيق حتى كتنعس حتى كتنعس داكور ما حدك انت كتشوف الكليون دوفونت وما حدك انت كتهضر مع الكليون وتهضر معاه اقل ما هي حاجه المواندغ المينيموم ديال دي شوز ما قلتي والو ما درتي والو هي بونجور مدام بونجور مسيو بونسوار مدام بونسوار مسيو هلو جود ايفنينغ جود مورنينغ جود نايت لو سورير لو سورير سي ماشي الضحكه الصفراء هذه الضحكه الصفراء انا بينت لكم الضحكه باش تسمعها داكا لو سورير سي تو لو طون لو سورير سي تو لو طون كي لا نوي كي لا جورني كي مرض كيسخسخ كي الشمس كي في الشتا تو لي جور اقل حاجه كتقولها للكليون هي السلام عليكم صباح الخير مساء الخير كي صبحتي لاباس بخير كي تغديتي لاباس بخير الامور مزيان كومون سا سباس كيفاش دايره لي فاكونس فو ساموزي بيان ناشط مع راساتك مزيان ما هذه اقل حاجه ونقدروا نهضروا في مواضيع اللي هي حتى الاعلى واكبر مستوى ديال اننا نبارليو افيك ان كليون on n'a pas le problème تفهمنا alors donc قلنا تخدم presque parfois 24 heures sur 24 heures كتكون عندك une chambre dans l'hôtel بحال الكليون et bien sûr في la restauration كتمشي للريستورون وكتمشي كتجمع مع الكليون وتقعد مع الكليون وتاكل مع الكليون وتنوض تاكل بحال الكليون وكتمشي بحالك داكا alors
هادشي كله سولون فو كي جاكم هادشي زوين ولا خايب؟ وي فريق ولا زوان. زوينه لانيماسيون توريستيك. وهذاك واكل شرب ناس ظهر لوطيل ياك ومازال باقي مخلص. ها علي لا ومخلص زوينه، مازال باقي. زوينه الخدمه مع انيماسيون توريستيك. داكا زوينه الخدمه في الانيماسيون توريستيك. وي وي. زوينه الخدمه في الانيماسيون توريستيك مي خايبه الخدمه فيها في الانيماسيون توريستيك. فرق. هي زوينه وخايبه او ميم طون. داكا زوينه وخايبه او اي ميم طون. وي. بحال كتكون نتايا خدام تقريبا 24 ساعه 24 ساعه ما كتبقاش عندك اون في بريفي، ما كتبقاش ديال راسك. وي سي فغي عندك او نيفو ديال الشومبر كتكون كلاس، حوايج كيتصبنوا حوايج كيتصبنوا فهمت. دومينات كيما كتنقي لي الشومبر ديال الكليو كتنقي لي شومبر نتاعك، كتهز الحوايج نتاعك وتمشيو تصبنهم ويتطوا ويتقادوا ويجيو تحطوا لك في البلاكار تاعك، ما كاينش مشكل ومخلص. واحسن صالير اللي ممكن يتشد تما كاين وسط ان اوتيل سي لانيماتور. وي. l'animateur عن طريق الخلاص، عن طريق الصالير، عن طريق كوت، عن طريق البوربوار. بوركوا باسكو انت النهار كامل وانت لاصق مع الكليون، النهار كامل وانت مجمع مع الكليون. الكليون سي الفالير عند لا ريسبسيون ما خاصوش. عندنا اون ريغل جينيرال، عندنا واحد القاعده عامه كتقول بان ان كليو الا مشى عندك لا ريسبسيون ما خاصكش تفوت معاه بين اونتر 7 مينوت حتى ل 10 مينوت، بين 7 حتى 10 دقائق ما تفوتش مع الكليون. يعني غنجمع معاك السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بك مسيو، على سلامتك، شنو بغيتي؟ بغيت اون شومبر، شومبر دوبل، شومبر تريبل، شومبر سينجل، بغيت بوركوا، شنو بغيتي؟ بغيت اكس يكغيك، كيفاش هذيك؟ واخا داكور، عطيني الباسبور نتاع، قيد لي، عمر لي، سالي لي، خلصني. بون هادشي هذا هو المواضيع اللي غتهضر ان ريسبسيونيست مع ان كليون. داكور غادي نمشيو للريستورون. الريستورون غادي يجي السلام عليكم. وعليكم السلام، كيسكو فو فولي مونجي؟ بغيت ناكل هادي، شنو سميت هاد الماكله؟ هاد الماكله كتصوبنا، هادي كطيبنا، كنزيدو عليه، كنقصوا عليه، كندير بحال هكا. اوكي داكور مسيو، فوالا مسيو بالصحه والراحه، ميرسي بوكو، فوالا لا فاكتور، ميرسي بوكو، او ريفوار او ريفوار. يعني شحال هضرتي معاه؟ واحد المده اللي هي اونتر جوج حتى 3 ديال الدقائق. داكور الوغ كنمشيو عند الانيماتور. انت شنو الخدمه نتاعك؟ انت النهار كامل وانت لاصق مع الكليون، النهار كامل وانت كتهضر مع الكليون، النهار كامل وانت الكونتاكت مع الكليون، النهار كامل وانت كتشوف مع الكليون، النهار كامل وانت فاصل عند الكليون، النهار كامل وانت ان فرونت اوف دو كاستمر توت لا جورني. اوتوماتيكمون شنو تيولي؟ باش نقول لك كيملك الكليون. مي الخدمه نتاعك انت بلوس سي افيك الكليون، سي افيك كونتاكت افيك الكليون. Tu dois être un quelqu'un qui arrête pas de parler. Tu parles, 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 et tu parles bien sûr. تكون عندك une résistance physique, تكون عندك واحد القوة جسدية، تكون عندك tu un sportif et plus que ça تكون intelligent. زائد plus que ça tu vas maîtriser plus de langues 2 3 4 5 6 7 ديال لي لونغ. ما عاد كيكون عندك لي لونغ بزاف، ما عندك انك كتخدم مزيان، ما عندك انك كتعامل مع بزاف ديال الكليون سيرتو داك لوطيل. الا كان عندك كوا الا كان كيجيو بزاف ديال لي ناسيوناليتي، دي فرونسي، دي زالمون، دي بريطانيك، دي ايطاليان، دي اسبانيول، دي شينوا، دي روس. ما حدك انت تو بارل بلوس دو لونغ، ما حدك انت تو ترافاي ترونكيل بطبيعه الحال. دونك بحال كنجيو كنشوفوا اون فوا كنقولوا الانيماسيون لا برونش ولا لا سبيسياليتي البلو بروش، لا بلو بروش دان انيماتور اللي عنده شكون هي اتر ان اجون دو فواياج. ان اجون دو فواياج بلو سبيسيالمون كي سي ان اكومبانياتور. انك تخدم ان اكومبانياتور. بوركوا؟ باسكو لاكومبانياتور ملي كتشرق الشمس هو كيكون مع الكليون حتى كيمشيو ينعسوا. كيس كيل في il parle, il fait du contact humain. مازال الانيماتور كيقدر يلوح اليوم كره ويمشي يقعد يرتاح واحد شويه مضلل مع راساتو ولا نو. l'accompagnateur toute la journée dès qu'il va se réveiller من النهار كامل هو vient ici, vient là, par ici, par ci, voici, voilà. Donc il parle, il arrête pas de parler aussi. Bien sûr الا كان عندك نتايا كنتي كتهضر بواحد اللونغ 2 3 4 5 bien sûr tu vas bien travailler. D'accord. اوكي نعودوا لعند الانيماسيون. خرجنا واحد شويه عند الكيد مي سي با ان بروبليم. دونك كيفاش نتايا كتخلص مزيان وكتاكل مزيان وكتشرب مزيان؟ واش كدير؟ اش كتبيع؟ جو فون غيان، ما كنبيع والو. علاش ما كتبيع والو؟ واش بحال واش البين بون كنخلصوا عليه؟ نو. واش الفولي كنخلصوا عليها؟ نو. واش لا بيسين باش دير لاكواجين ما كتخلص عليها والو؟ واش الفوتبول كنخلص عليه باش نلعب الكره؟ نو. واش هاد لايروبيك اسيدي انا كاع والو؟ ما كتخلص والو. داك لانيماسيون اللي هي غراتويت ما كتخلص والو. هي عاودتي دوسمون بشويه عليا انا هادي اللي قدق لي راه الصباح هذا. داكور دونك انت تو ابيت دون لوتيل دون اون شومبر بحال الكليون اي زائد كوا دوطخ. عندك تو مونج بحال الكليون دون الريستورون بحال الكليون اي زيد. داكور ما كتبيع والو، ما كتبيع والو. اي واش كتدخل شي فلوس عندك لاكيس؟ ما عندك لا لاكيس ما والو. واش كدير نتايا؟ انت اش كدير طون طرافاي سكو تو فا جوي افيك الكليون. الكليون بغى يلعب البين بون كرة الطاولة. بالنسبة لنا فازي اون فا جوي البين بون مانتونون تو دو سويت. فازي فيان فيان اون جو بين بون مانتونون.
زيد كوا دوطخ tu veux jouer le volley هي اللي ما تعاود انا اصلا كنقول لها انا تنقول لها تمشي تلعب ولا جا عندي 1 كليون قال لي تمشي تلعب وجاني واحد 15 ولا 20 كليون قالوا لي جي تلعب معنا يا مانيفيك سي سوبر دونك tu vends rien ما كتبيع والو ومالغري سا كتستافد من هذا الشيء الوغ سي كوا لو رول دو لانيماسيون دون ان اوتيل داكوغ لو رول دو لانيماسيون دون ان اوتيل سا سو ريزوم ممكن اننا حنايا نجبدوه ممكن اننا حنايا نجمعوه اش ان l'animateur c'est lui qui joue sur le chiffre d'affaires de l'hôtel واللي كيتحكم في رقم المعاملات ديال لوطيل حتى واحد ما كيبيع والو كيتحكم في الفلوس كيدير ليها وي دوك لي زاكتيفيتي د لانيماسيون هما اللي كيخليو لوطيل انه يربح ولا انه يخسر يقدر ان اوتيل الا داروا لاكتيفيتي د لانيماسيون غيربح ولا ما دارش لاكتيفيتي د لانيماسيون يخسر سي نورمال سي عنده يدفع باردون عنده تا هو يدفع إلا في لوطيل تا هو كيساهم في ترقية داك لوطيل ولا لا هي دونك لوطيل راه كيساهم في المصاريف نتاع لي زانيماتور بالماتيريال نتاعهم كيخلص ولكن كيربح حوايج اخرين بقى اجي نعطيك يا اخي واحد الحاجه داكا غادي نرجعوا لذاك الحاجه اللي كنا شفنا قبيله عندنا هنايا تي بي تي والتي اس نو نخليو حنا كاع نمشيو بحالاتنا ديك نخليو اباغ هذيك عندك اسيدي اون فوا تكون عندك اون فوا كيكون عندك في النوتيل داكوغ اون جورني عادي نهار عادي من ايام ديال السيمانه اللي هي عاديه ما كاينش فيها شي حاجه اللي هي جديده الكليون كيدخل كيمشي كينعس كياكل كينعس داكوغ دونك ايماجين دابا نتايا الوغ هادي نعطيكم ان اكزومبل وغادي تفهموني الناس اللي سورتو اللي مشاو لذاك المدينه عندنا لا فيل داكادير ديال اكادير مالها كاين عندها كورنيش ما شاء الله ماشي غير بوحده ماشي غير بوحده ولكن داك الكورنيش شنو كاين فيه كله عمر دي ريستورون اييه وي سي فري كلشي عمر دي ريستورون اوكي وكاين دي ريستورون وفي لي ريستورون كاين جوج ديال الانواع تما داكا الريستورون الاول هو ان ريستورون كي ابليك لانيماسيون ريستورون كافي فيه لانيماسيون وريستورون الاخر ما فيهش لانيماسيون فيه غير الماكله اوكي الوغ شنو المعنى تاع لانيماسيون تما كاين داك الريستورون اللي كاين في الكورنيش ديال اكادير كيجيب لك واحد لوركستر ان شونتور او لا واحد الجروب فولكلوريك داكشي ديال الاحواج شي حاجه بحال هكا المهم داك انا ما كنقولكش دير بحال هكاك ولا حنا كنشرحوا ليتيليتي نتاع واحد الحاجه تفهمنا كنشرحوا ليتيليتي نتاع واحد الحاجه اوكي دونك هذاك داك الريستورون ولا داك الكافي ريستورون اللي كيدير داك الاكتيفيتي ديال لانيماسيون شنو كتلقى عنده الريستورون تاعو فاتح ما سادش توت لا جورني اما دي كيفتح ويبداو لانيماسيون لا باردون شو ديزولي غادي تشوف داك الريستورون غتشوفهم مع 10 تاع الصباح مع 11 تاع الصباح مع الغدا كاع مع الجوج مع الثلاثه والو بريسك خاويين كتدخل تلقى بلاصه عامه تلقى بلاصه خاويه فاش تقعد اوكي مي ارجع ليا مع 4 ل 5 د العشيه حتى ل 12 الليل وحده الليل جوج الليل شوف واش تلقى بلاصه تما كاين ما غاديش تلقى بلاصه بوركوا باسكو بلاصه كتعمر كتعمر بلاصه خاويه ديريكتومون كاين ناس واقفين كيسينو بلاصه خوا الناس واقفين على براد الكافي ولا براد الريستورون كيسينو بلاصه خوا بوركوا باسكو تما هي د لانيماسيون كوم جي دي كاين ان بو د لا ميوزيك انسي دو سويت باغ كونطخ غادي تشوف ان اوتر ريستورون في بلاصه واحده اخرى خاوي ما في والو فيه الناس كياكلوا ما كاين لا ميوزيك ما كاين لا اوركسترا ما كاين لا حيوح ما كاين لا دصاره ما كاين لا حتى حاجه كتلقاه خاوي داكوغ دونك سا سي لوتيليتي د لانيماسيون ان اكزومبل اللي هو بسيط بانال كاع ما خصناش نهضروا عليه ولكن بغيت نبينوا لكم باش نقول لكم بون فوالا ان اكزومبل د لانيماسيون بمعنى هذاك الريستورون يا د لانيماسيون كاين ديك ليون كاين شيفر دافير وما كاينش لا ريستوراتور ما كاين غير بيع هنا شري هنا بيع هنا شري هنا بيع هنا شري هنا خلص هنايا باغ كونطخ الاخر نو سي لا ميم شوز في لوتيل ان اوتيل où il y a l'animation les clients ils vont être contents ils vont aimer ils vont participer activement et ils vont courir droite et à gauche et ils vont aimer ce qui se passe d'accord et bien sûr il a كاين عندنا واحد لوطيل ما فيهش لانيماسيون الوغ شنو غيولي عندنا تما كاين غيولي عندنا بالنسبه للكليون غيولي عندنا سكون ابل الملل
داكوغ. مي استاذ راك مازال ما جاوبتيناش على السؤال كيفاش حنايا كنديرو كنتخلصوا في الانيماسيون. داكوغ. دونك عن طريق اش؟ الوغ عن طريق انت الا كنتي غنبدل دابا هنايا سميتو. الوغ ressources touristique غنرجع للموديول. اما مسيو مادموزيل انت سورتو عندنا في هادو هنايا. داكوغ. عندنا chambre en bed and breakfast، عندنا chambre en bed en lit، عندنا chambre en demi-pension، عندنا chambre en pension complète. مال هادو مادموزيل مسيو il faut يكونوا عندنا هاد les différentes formules d'hébergement. l'animation كتكون وسط les points de vente، l'animation كتكون وسط الريستورون، الانيماسيون كتكون وسط السناك، الانيماسيون كتكون وسط الاماكن اللي كيدار فيها اللي كيدار فيها الماكله. ايماجين نتوما دون ان ريستورون دون ان اوتيل وانا شي انيماتور وغادي نجي وغادي نقول لكم اوليو باش نبقاو في الجاردان وتلعبوا الكره اللي هي كتقام عليا غاتوي وانتم غاتوي وما كتخلصوا والو، غادي نجي نقول لكم فيان اون فا ديسكوتي ان بو وغنهزكم وغنمشي نديكم للريستورون ولا غنديكم للكافي وغنقول لكم بقاو كنناقشوا حنا واحد الموضوع اللي انت باش تمشي لابيسين وبشخ وتعوم والماء وتسخسخ. انا نحاول نناقش معاك مواضيع. اون فوا غادي نمشي للريستورون تما، اون فوا غنوقف انا في الريستورون كومون سافا اتر غير غنقعد غادي يجي لو سيرفور الريستوراتور السيرفاي كيما كيتسموا بالدارجه. داك غادي يجي السلام عليكم. وعليكم السلام مسيو مدام كيسكو فو فولي بواغ، شنو غتشرب؟ جيب لي هادي وجيب لي هادي وجيب لي هادي. داكو غادي يجيبوا غيبداو كيشربوا. انا مجمع، حنا كنجمعين، حنا كنهضروا في مواضيع اللي عندها كيفاش دايره، ما كاين غير هضر با دو بروبليم. داكو غير هذاك لو سيرفور كيبان ليه داك الكاس اللي هو خوا اولا قرب يخوا كيجي كيهزو تيقول لي كيسكو فو فولي دوطخ، شنو بغيتي مره ثانيه. حنا مازال مجمعين. الكليون كيتحرج شنو خاصو يدير؟ خاصو يكوموندي. عاوتاني غادي نمشيو بقاو مجمعين المره الثالثه المره الرابعه. اشاك فوا الكليون كيكوموندي، اشاك فوا لو سيرفور كيبيع وانت اش كدير؟ تو في ريان والو، تو بارل. انت تو بارل وهو الكونسوم، وما يمكنش انك تكون انت حدا وما يعرضش عليك حتى انت انك تكونسومي. داك حتى انت كتكونسومي وحتى انت اكسبري بحال انه كيسالي داك الكاس نتاعو وداك الطاس ديال الكافي ولا براد ديال اتاي ولا مونادا ولا جو سي با كوا سميتو. ممكن حتى انت انك تطلب لك السيرفور كيسكو تو فو بوار. ونورمالمون هذا عرف متعارف عليه. دونك يفاك تكون مع دي كليون في واحد لو ليو، داكشي اللي كيكوموندي انت ممكن تكوموندي داكشي اللي بغيتي. وشكون غيخلص؟ سي لو كليون بطبيعه الحال. دونك انا شنو بعت؟ غيان. بعت الفراغ. شنو هو الفراغ؟ الهضره. لو كليون جو كومونسي ا ديسكوتي افيك لوي، بقيت مجمع معاه. اون فوا جمعت معاه هو في ان ليو جا عنده داك الريستوراتور كونسومو وخلص. غتقول لي راه كان انت راه عادي، راه ممكن يجي ممكن يجي، ولكن راه ما كانش تما. راه داك الكليون كان في الزنقه، كان في لابيسين، كان كيعوم. داك الكليون راه كان كيتمنظر في البحر. داك الكليون راه كان مجبد، ولكن ما جاش لتما. كاين وكون جا لتما كاين ما تحسبوش عليا انا، ولكن شكون جاب لتما؟ جابوا الانيماتور. داكوغ. انت يا باش تسمى انيماتور شحال خص نورمالمون تجمع مع الكليون، ولا شحال يكون معاك الكليون من كليون باش تسمى كدير لاكتيفيتي نتاعك على حسب لاطاي ديال لوطيل، داكوغ. وما كاينش عندنا واحد الرقم. مي كان معاك 30 40 50 60 كليون مدورين بك وانت كاين وسط منهم، راه سي مانيفيك. ايماجين غتهز 60 واحد غتدخلوا للكافي، وكل واحد هنايا وانت داير لهم واحد الحلقيه تما كانوا شادين الكراسه مدورين بهم بحال هكا ومجمعين لا وانت ملنا وكذا منه، هذا يناقشوا هذا يقول هذا وجو سي با كوا، كنديروا شي حاجه شي اكتيفيتي ولا شي حوار ولا بو نابورت. المهم انت عندك 60 كليون راهم في الريستورون وما كاين غير سربي الفاكتورات كيطلعوا. دونك انت دونك انيماتور فرتي بواحد الطريقه غير مباشره لذاك الكليون غيمشيو يتبعوا معاك للريستورون ولا يمشيو لعندك الهول ديال لا ريسبسيون، يعني المكان ديال الاستقبال. داكوغ. وين فوا كتقال تما كتجي ما كاين غير كونسومي. دونك انت لاكتيفيتي ديال الانيماسيون هي اللي خلات لي كليون انهم يجتمعوا تما كاين في واحد الوقيته في واحد المده باش يناقشوا واحد الموضوع. شكون جبهم؟ سيد الانيماتور.
واش نفهم ولا ما نفهمش؟ دونك هذا l'animation كنديروا هاد الطريقه هذه فينا بلاصه في البي بي بيد اونلي بي دومي بونسيون بونسيون كومبليت كنديروا في هاد الطريقه. دونك الكليون حنايا كنحاولوا نديروا لي زاكتيفيتي تاعنا في لي بوين دو فونت في الاماكن اللي الكليون خاصو انه يخلص يبيع ويشري يخلص. اوكي بالنسبه لوترو تيب ديال لانيماسيون طريقه اخرى ديال لانيماسيون داكو مي هاد المره كنديروها في اول انكلوزيف في اول انكلوزيف تو انكلو داكو. ولا عقلتوا مادموزيل مسيو شنو قلنا في هاد الاونكلوزيف؟ قلنا بان كاين عندنا 4 الوجبات. داك الوجبات وقتاش كيبداو من 6 ديال الصباح وكتفطر 3 ونص السوايع ديال الفطور و4 ونص ديال الغداء و2 ونص ديال العشاء و3 ونص ديال يعني تقريبا الماكله توت لا جورني الماكله توت لا جورني. والكل يوم ممكن يدخل وياكل ويخرج يدخل ياكل يدخل ويخرج ياكل ولدرجه فو بوفي با كخوا اقسم بالله العلي العظيم الا كاين دي كليون كي فون مونجي كياكل حتى كيشبع بيفو الي للطواليت ويرد حاشاكم كيتقيا حاشاكم داكوغ ويعاود يرجع ياكل. لان ديك اليوم كيسون مالاد لهالدرجه هادي. واش يسون دي ماروكان؟ والله ما دي ماروكان والله ما دي ماروكان دي زوروبيان باسكو اتيل بوان كيلقى الماكله مش قدامو توت لا جورني وكومونس ا مونجي ا مونجي ا مونجي ا مونجي ا مونجي ا مونجي ا مونجي. واش الكليون شحال من مره غيخلص؟ واش يخلص الثمن ولا كيفاش يخلص؟ ما يخلص لا ثمن لا والو. هو كيخلص واحد الثمن في النهار قبل ما كيجي نهار كيجي اللوطيل كيخلص ثمن وكيبقى ياكل بيديه وبرجليه وياكل وياكل يبقى شوف شي ملي يفتح الريستورون هو كياكل حتى يسد الريستورون. ملي تفتح الكافي وهو كيشرب حتى تسالي الكافي ما عندناش اشكال. وكيفاش هذه طريقه اخرى حتى غادي تجيو نحسبوا حتى هي الطريقه نتاع تفهموها مزيان ايفو ميو غادي نشرحوها بالحساب باش تفهموها. اوكي اي وكيفاش لوطخ انيماسيون في اول انكليزيف كومون سا مارش بوركوا علاش هادو بوحدهم داكا وهادي بوحدها. هادي هنايا الكليون كياخذ جوج وجبات الفطور والغداء ولا الفطور والعشاء. حنا انا بغيت الا خدا الفطور والغداء انا بغيت نجيبو يتعشى عندنا ندير ان سبيكتاكل باش يجي يتعشى عندنا. الا فطر وتعشى عندنا انا خاصني نسخسخو في الغداء. في الغداء غنسخسخو غندير ليه لاكواجيم. شنو هي لاكواجيم؟ عقلتوا عليها ياك حنا شفناها دابا. لاكواجيم هو ان الكليون كيدير السبور وسط لابيسين. اش من ساعه درنا لاكتيفيتي مع 12 ايه واش داك لاكتيفيتي كدير انت غير هكاك بوحدهم صافي؟ نو مسيو نو. لي زاكتيفيتي ولا الشوا نتاع لي زاكتيفيتي ما كنديروش احنا غير هكاك رانا نديرو اكتيفيتي نو داكا. دونك هنا لي زاكتيفيتي كنحاولوا نبداو بدي زاكتيفيتي اللي كيكون في الصباح كتكون يعني واحد شويه الجسد الانسان مازال ما فاقش مازال ما ولفش مازال ما تخسخش بشويه ديال الكونتاكت شويه ديال البينبون شويه ديال الفولي شويه ديال التنس رانا لاكواجيم. وراك كتعرف انت بحال كتمشي كتعوم باش كتحس كنت فالي لا بلاج ولا كنت فالي لا بيسين باش كتحس مادموزيل مسيو بلا ايا والجوع ايا. الوغ حنايا بحال كنديروا لك حنايا عندك الماكل عندك قبل مع 12 شونس كيبداو لي ريستورون حنا بحال كنسخسخوك حنايا وكتموت بالعيا وكتموت بالجوع اين فوا كطلع للريستورون. واش غتكفيك واحد الماكله؟ ما غتكفيكش ماكله. شنو غتطلب؟ غتخلص لينا ماكله الاولى وغتطلب لينا ماكله ثانيه. دابا نورمالمون شكون كيسخسخ هاد الكليون هادو؟ كيسخسخهم الناس د لانيماسيون حيت هادي اكتيفيتي د لانيماسيون. وشنو عندها العلاقه بالريستورون؟ باسكو الكليون اين فوا غادي يكون جيعان وعيان باغي ياكل باغي يشرب باغي يرتاح كتمشي نتايا كتعطيه انت داك الماكله اش كتعطيه شنو تعطيه واحد 100 غرام ديال الدجاج وربعه نتاع الجلبانات وجا سي باكو كيلعبوا في واحد لابيسين ديال المرقه واحد الطرف ديال خيزو. اش غيدير لك؟ وحتى الخبز ما كياكلوه. انت كتمشي للبحر راه كتجي كتاكل داك الطاجين كتخلط اول حاجه الرمله بعدا الرمله هو الحاجه الاولى الرمله وداك الشيء اللي محروق كتاكل يعني سي لا ميم شوز. داك الكيلو ماشي يكفي داك لو بلا. دونك كيسكيل فا فيغ il va demander un deuxième plat. Ah bon ça c'est bien. il va demander un deuxième plat. غيخلصوا ولا فابور غيخلصوا فينا بلاصه هادي عندنا في بونسيون كومبلي demi pension bed and breakfast et bed only. داكوغ دونك نتوما كديروا دي زاكتيفيتي على الانيماتور على لي زانيماتور باش الكليون يعيا ويمشي ديريكتومون يتغدى. انت تمشي تتغدى وانت هو يمشي يتغدى باسكو هو عيان. ايوا فوالا الله يرضي عليك داكوغ. ارجع عندي هنايا العشيه
العشيه. دونك دار هو تغدى، هو دار لاكتيفيتي السبور مزيان وتغدى وكيرتاح. باش كيهضم كدير ليه واحد الساعات المكانه ديال الهضم ديال الفليشات. الفليشات قلنا هو داك الاسهم الصغيره اللي كنتيروها في واحد الحلقات كيكونوا فيها ارقام داكا، واحد بحال السهم بحال التير سميتو، يعني ما كيتحركش، كيهضر بشويه كيهضم. من بعد اللي بغى الووتر بول، اللي بغى يلعب الكره وسط الماء يمشي يلعب الكره وسط الماء، اللي بغى يمشي يلعب الكره تبع داك الجلده تبع يلعب الكره، اللي بغى يدير الايروبيك ديال كنسخسخك كنسخسخك. والكليون كيرجع عندك جلده وباغي ياكل باغي يشرب وعيا عيا. اش خاصو يدير؟ خاصو يمشي يدخل للريستورون، اوليو باش ياكل بلاش ياكل جوج ديال البلا، اوليو باش غيشرب يسد كاس د الماء يشرب جوج قراعي ديال الماء. والقرعه ديال الماء كنشريوها حنايا ب 5 دراهم وكنبيعوها عند الكليون ب 60 درهم وسط لوطيل. شنو هو السبب؟ باسكو الكليون عيا تسخسخ. شكون سخسخو؟ لاكتيفيتي دانيماسيون. ومن بعد شنو دار؟ مشى شرا. يعني شكون اللي كي بارتيسيبي في لوغمونطاسيون دو شيفر دافير؟ شكون اللي ساهم باش ان الثمن، باش ان رقم المعاملات ديال لوطيل انه غادي يطلع؟ شكون هو السبب؟ سي بيان سور لاكتيفيتي ديال لانيماسيون. واضحه هذه الشباب؟ اوكي واضحه ان شاء الله. واضحه. الوغ بقى لينا شنو؟ بقى لينا اول انكلوزيف. علاش اول انكلوزيف استاذ؟ علاش اول انكلوزيف مختلفه على بونسيون كومبلي دومي بونسيون اي بيد اند بريكفاست اي بيد اونلي؟ شنو هي لا ديفيرونس؟ بوركوا؟ شنو هي السبب؟ سي تو سامبلومون باسكو كوم جي دي تو الوغ عندك في اول انكلوزيف كيسكون قلنا لا نوريتور من الصباح وانت كل حتى كتنعس، يا با دو بروبليم. داكا. الاخر كنقولوا الا جاك غتخلص باش تاكل البلاط الاول وتزيد باش تاكل البلاط الثاني، ولكن البلاط الثاني مخلص، حيت لا فورميل تاع البونسيون كومبلي دومي بونسيون اي لي فورميل تاع هذوك كيختلفوا على اول انكلوزيف. داكور. يبقى اول انكلوزيف المعنى نتاعو انك انت كتخلص كلشي قبل ما تجي، وكاين فوا كتجي الوغ كاين دي كليون تيقول لك دي اول انكلوزيف سي كوم الي دون البارادي، بحال اللي راه في الجنه واكل شارب ما كيبرزطو حد ما تيقول لي حد، كيمشي كيلعب، يعني جميع باش انه الكليون كيستمتع داك، واكل شارب ناعس لاعب ضحك ناشط مغني ناشط مع راسك. دونك بالنسبه لي هذه هي السعاده. داك كيقول لك راه الي دون البارادي. كيفاش؟ علاش الثمن ولا هذه؟ اما السؤال هذا نهار غادي تجيو سولوني ونجاوب لكم عليه، ولا انا غنجاوب لكم الا ما سولتونيش بيان سور. الوغ الانكلوزيف اش كنديروا؟ الانكلوزيف مادموزيل مسيو غادي نجي مع الصباح، غنجي مع الصباح نفس لومبلوا، هاد نفس لومبلوا هذا اللي عندي شنو غندير لي انايا؟ غادي نجي صباح كونتاكت هيومان ولا كونتاكت افيك الكليون. اييه. من بعد شنو غادي ندير؟ من بعد غادي نقول للكليون شكون فيكم بغا يدير لا مارش؟ فينا بلاصه؟ واش وسط لوطيل؟ نو، برا لوطيل. نقول للكليون شكون فيكم بغا يمشي يتسارى في المدينه، في السوق، في المرسى؟ اييه. زيد واش في لوطيل؟ نو، على برا لوطيل. داكا. اصلا لوطيل نتاع اول انكلوزيف تيكونوا دي زوطيل كلوب، وتيكونوا دي زوطيل اللي هما كبارين كمساحه، كبار 4 د الكتار 6 د الكتار، تيكون كبير. داكا. تيكون كبير. مثلا كاكزومبل دابا حنا دابا نعطيو اكزومبل بالمعهد. الوغ ايماجين المعهد ياك هي البلاصه فاش كاين لي ريستورون وكاين لي كافي. داكا. لوطيل قداش شاد؟ لوطيل شاد من هنا حتى للبحر، من هنا حتى للبحر، سوا مورا لوطيل، يعني مورا المعهد، يعني مشينا لجهه التورطه ولا مشينا لجهه الواد تقريبا نفس المسافه، تقريبا المعهد في الوسط. داك يعني لوطيل من هنا حتى للبحر هذا كله اوتيل كلوب. داكا. وفينا بلاصه انا كنلعب الفولي بيتش. قلنا الفولي بيتش فينا بلاصه كنلعبوه؟ الفولي بيتش كنلعبوه اسيدي فين؟ في الرمله د البحر. يعني انا كانت لوطيل هنا الريستورون هو هنا هذا هو الريستورون ديال لوطيل. داكا. ولا الكافي ولا السناك ديال لوطيل. وحنا فين غنلعبوا الفولي؟ حنا غنلعبوها في البحر، يعني غنبقاو وحنا غادي نوصل حدا لي بيسين 1 بيسين 2 ندوزو هنا ونتجرب من الجردانه باش نوصل للوطيل، باش نوصل للتيران ديال الفولي. انت كتلعب واحد اللحظه جاك العطش، ما عليه انك ممكن تشرب الماء فابور،
ممكن تشرب العصير فابور، ممكن تشرب اللي بغيتي فابور، ما كاينش اللي يحاسبك. جاك العطش، واش نتايا غادي تجي من من البحر مثلا لوطيل هو الريستورون وراه بحال هكا تيكونوا دو زيطال ديال الاوكليزيف في الاوتيل كلوب، واش غادي تجي من البحر حتى عندنا الكلاس هنايا باش تشرب كويس ديال الماء؟ نو. بوركوا؟ باسكو سي لوان. كتقول ودي باش غادي نمشيو باش غادي نجي، راه ثلث ساعه حتى نص ساعه ديال المشي وثلث ساعه حتى نص ساعه ديال المشي، غيفوتني بزاف ديال لومبيونس، غادي يفوتوني بزاف الناس غيضحكوا ويعجبهم الحال. دونك اش غندير انايا؟ غادي نبقى حتى نسالي ونمشي. جو في اتوندر دي كون فا فينير لاكتيفيتي ونمشي. وانايا الا كنتو عاطيني نتوما ندير ساعه المكانه في لاكتيفيتي غنبدا انا كندير ساعه ونص، كندير ساعتين. وإلا كانت لومبيونس مزيانه الكليون كاع ما كيبغي يخرج ليا من التيران كيبقى ليا في التيران، وإلا بقى ليا في التيران الكليون ما كيمشيش كيشرب، الكليون ما كيمشيش كياكل، الكليون ما كيكونسوميش، الكليون ما كيدخلش يفطر جوج المرات ثلاثه المرات. من حقه يفطر واحد المره، ما كيبقاش قاعد لي انا في الكافي فطر ولا الريستورون فطر كل. انا كنبعدو عليا. دونك الدور ديال الانيماسيون شنو هنايا؟ الدور ديال الانيماسيون شنو هنايا؟ دونك في بونسيون كومبلي الا لقاك الا لقاك الشاف ولا الديريكتور د لوطيل ولا الشاف دانيماسيون لقاك شاد ديك اليوم خرج من الزنقه غيحيح عليك. واش انا كنخلصك باش تدير الكليون وسط لوطيل وانت كتجري عليهم الزنقه؟ واش انا كنخلص باش ان الكليون تدي انت يكونسومي وانت كتجري عليه الزنقه؟ نو. انت خاصك الكليون خاصك تلعب معاه وتجمع معاه ودير معاه ديزاكتيفيتي وسط لوطيل حدا السناك، حدا الريستورون، حدا الكافي تما. ايه الوغ الا جا لقى العكس، انت عندك اول انكلوزيف وجا لقاك شاد الكليون في الريستورون قاعد كتجمع معاه، اولا جا لقاك عندك 3 ولا 4 الكليون و700 كليون كاين في الريستورون كياكلوا غادي يخلي ضربوك هكا. بالنسبه باش تكون انت احسن انيماتور في اول انكلوزيف هو انك تشد ليا الكليون خرجهم ليا من لوطيل، خرجهم ليا. باسكو اين فوا كتخرجهم ليا شنو تيوقع؟ الكليون ما كياكلش، الكليون ما كياكلش، الكليون ما كيشربش، الكليون ما كيشربش، يشرب يعاود ياكل. الهدف شنو هو اننا كنقصوا علينا العدد ديال الكليون اللي كيكونسومي. وين فوا كنقصوا علينا العدد ديال الكليون اللي كيكونسومي اش كيولي لنا الكليون داير؟ الكليون كيخلص اكثر وكيكونسومي اقل. كيفاش كيدير كيخلص اكثر وكيفاش كيدير كيكونسومي اقل؟ هادو من الحوايج ان شاء الله اللي غادي نشوفوا الحصه الثانيه ان شاء الله. دونك الشباب وصلتنا للفان تاع لا سيونس. اسكو كاين دي كيسيون؟ كاين شي حاجه ما واضحاش؟ كاين شي حاجه خصنا نجاوبكم عليها؟ وي شباب داكشي واضح استاذ. داكشي واضح استاذ. ما كاين شي سؤال؟ دونك وخيرت بكم دونك لا جو فو ليسي غنخليكم داكوغ باسكو عندي لا سيونس ديال الدوزيام راني حاولت نريكيبيري نعوضكم في داك شويه ديال الوقت اللي تعطلت عليكم ولكن لا اله الا الله. دونك جو في كومونسي افيك لي دوزيام اني تو دو سويت. دونك جو في ريميرسي انفينيمون. لا فيديو راه غنلوحها لكم دابا سور يوتيوب. اي غدا ان شاء الله نوبليي با غدا ان شاء الله الاشخاص اللي غادي يجيو للكلاس داكوغ اللي عندهم حصه حضوريه غادي يجيبوا معاهم كونطرا دو لوكاسيون، اكزومبل دو كونطرا دو لوكاسيون داكوغ. الاشخاص اللي ما عندهمش الحصه حضوريا راه غتكون عندهم حصه اللي هي عن بعد، غتكون عندهم حصه عن بعد. سافو دير كوا؟ يعني غتكون حصه عن بعد وحصه حضوري او ميم طون. تفهمنا؟ ميرسي بوكو. اعناكم الله. السلام عليكم.